चल भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम وبالسند المتصل منا الى الامام البخاري حفيظ بن جابر المؤمنين في الحديث محمد بن اسماعيل بن ابراهيم بن المغيرة بن برديد قال جوفي البخاري رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وفيوضه امين. باب كفارات الايمان وقول الله تعالى وكفارته اطعام 10 مساكين وما امر النبي صلى الله عليه وسلم حين نذرت ففدية من صيام او صدقة او نسك. ويذكر عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعطاء وعكرمة رحمهم الله تعالى ما كان في القرآن او فصاحبه بالخيار وقد خير النبي صلى الله عليه وسلم كعبا في الفدية. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मद व आलिहि व असहाबिहि अजमईन अम्मा बाद। बाबुन फिल कफ़ारात बाबुन कफ़ारात अल ऐमान। ऐमान माने यमीन, यमीन के कफ़ारे के मुतालिक। कफ़ारा लोगों एतबार से कफ़ार के माने तो आते छुपाने के। काश्तकार को भी इसी वजह से कफ़ार काफिर कहा जाता है कि वो बीज को ज़मीन में छुपा देता है। और ये चूँकि कफ़ारा फिदिया जो है वो गुनाह को छुपा देता है, गुनाह को ख़त्म कर देता है, इस वजह से इसको कफ़ारा से ताबीर किया गया। अगर किसी आदमी ने कसम खाई और कसम को उसने तोड़ दिया या कसम की वजह से वो गुनहगार हुआ तो वो कुछ सदका वगैरह देना पड़ता है कि जिसकी वजह से उसके गुनाह माफ़ हो जाते हैं। जिसको फिदिया से ताबीर किया जाता है। वो फिदिया देने की वजह से उसने जो गुनाह किया था वो गुनाह उसके ज़रिए से दूर हो जाता है। कफ़ारतुल ऐमान है फ़फ़िद्यतुन मिन सियामिन औ सदक़तिन औ नुसक। जी حدثنا احمد بن يونس قال حدثنا ابو شهاب عن ابن عون عن مجاهد بن عبد الرحمن بن ابي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله تعالى عنه قال اتيت يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال اذنه فدررت فقال ايؤذيك هوامك؟ قلت نعم. قال ففدية من صيام او صدقة او نسك. واخبرني ابن عون عن ايوب قال صيام 3 ايام والنسك شهر والمساكين 6. باب قوله قد فرض الله لكم تحلة ايمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم ومتى تجب الكفارة على الغني والفقير. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن الزهري قال سمعت من فيه عن حميد بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال هلكت. قال وما شأنه؟ قال وقعت على اهلي في رمضان. قال أتستطيع ان توتر رقبة؟ قال لا. قال فهل तस्तीक़। इस हदीस में मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैहि बताते हैं कि अगर इस्तिताअत हो तो फिर तुमको गुलाम आज़ाद के ताकत नहीं है तो फिर 6 मिस्किन को सुबह शाम खिलाना है। और अगर इसकी भी ताकत न हो तो फिर 3 दिन के रोज़ा रखने से कफ़ारा अदा हो जाएगा। अगर गुलाम को आज़ाद करने की ताकत है या क्या 6 मिस्किन को खिलाने की ताकत है उसके बावजूद अगर वो रोज़ा रखता है तो वो रोज़ा एतबार नहीं किया जाएगा। इस वजह से कि कुरान पाक में औ का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। जी قال فهل تستطيع ان تصوم شهرين متتابعين؟ قال لا. قال فهل تستطيع ان تطعم 60 مسكينا؟ قال لا. قال ابليس فجلس فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر والعرق والمثل الضخم. قال خذ هذا فتصدق به. قال اعلى افقر منا. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه. قال اطعمه عيالك. باب من اعان المعسر في الكفاره. حدثنا محمد بن محمود قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا معمر عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال अगर कफ़ारे में तुम्हें अदा करने की ताकत नहीं है और कोई दूसरा आदमी पैसे दे रहा है, दूसरा आदमी तुम्हारी तरफ से खाना खिला रहा है तो जायज़ है। جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال هلكت. فقال وما ذاك؟ فقال وقعت بأهلي في رمضان. قال تجد رقبة؟ قال لا. قال فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال لا. قال فهل تستطيع أن تطعم 60 مسكينا؟ قال لا. قال فجاء رجل من الأنصار بعرق والعرق والمثل. देखो यहाँ पर वो खजूर लेकर आया, दूसरा आदमी था, सदकाता था, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्तहिक होने की वजह से उसको दे दिया। अब वो मालिक बन गया तो कहा अब तुम इसको अपने सदक़े में, कफ़ारे में, फिदिये में इसको इस्तेमाल करो। فقال اذهب بهذا فتصدق به. قال اعلى احوج منا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي بعثك بالحق ما بين الابديه اهل بيت احوج منا. ثم قال اذهب فاطعمه اهلك. باب يدعي في الكفاره 10 مساكين قريبا كان او بعيدا. حدثنا عبد الله بن مسعود قال حدثنا سفيان عن الزهري عن حميد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال يا رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال هلكت. قال وما شأنك؟ قال وقعت على امرأتي في رمضان. فقال هل تجد ما توثق رقبة؟ قال لا. قال فهل تستطيع ان تصوم شهرين متتابعين؟ قال لا. قال فهل تستطيع ان تطعم 60 مسكينا؟ قال لا اجد. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر فقال خذ هذا فتصدق به. فقال اعلى افقر منا ما بين الابديه افقر منا. ثم قال خذه فاطعمه اهلك. باب ساعي المدينه ومد النبي صلى الله عليه وسلم وبركته وما توارث اهل المدينه من ذلك قرنا بعد قرن. حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا القاسم بن مالك المزني قال حدثنا جعيد بن عبد الرحمن عن السائب بن يزيد رضي الله تعالى عنه قال كان صار على عهد النبي صلى الله عليه وسلم مدا وثلثا بمدكم اليوم فزيد فيه في زمن عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى.
حدثنا منذر بن الوليد الجارودي قال حدثنا ابو قتيبة وهو سلم قال حدثنا مالك بن نافع قال كان ابن عمر رضي الله تعالى عنه يؤتي زكاة رمضان بمد النبي صلى الله عليه وسلم المد الاول وفي كفارة اليمين بمد النبي صلى الله عليه وسلم. قال ابو قتيبة قال لنا مالك مدنا اعظم من مدكم ولا نرى الفضل الا في مد النبي صلى الله عليه وسلم. وقال لي مالك لو جاءكم امير فضرب مدا اصغر من مد النبي صلى الله عليه وسلم باي شيء قلت كنا نعطي بمد النبي صلى الله عليه وسلم. قال افلا ترى ان الامر انما يعود الى مد النبي صلى الله عليه وسلم. عندنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم بارك لهم في مكيالهم وصاعهم ومدهم. باب قول الله او تحرير رقبه واي رقاب اسكى. यानी कौन से गुलाम को गुलाम आज़ाद करने के लिए अगर गुलाम आज़ाद करना चाहे तो कौन से गुलाम को आज़ाद करना ज़्यादा अफजल होगा, ज़्यादा बेहतर होगा. حدثنا ابو عبد الرحيم قال حدثنا داود بن رشيد قال حدثنا الوليد بن مسلم عن ابي غسان محمد بن مطرف عن زيد بن اسلم عن علي بن حسين عن سعيد بن مرجان عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من اعتق رقبه مسلمه اعتق الله بكل عضو منه عضو. अगर किसी मुसलमान को आज़ाद किया तो ये सबसे ज़्यादा अफजल है. मुसलमान गुलाम को आज़ाद करना ये सबसे ज़्यादा अफजल है और तुम्हारे बदन का हर जुज के बदले में होगा. इस वजह से मर्द के लिए मर्द गुलाम को आज़ाद करना अफजल है, औरत के लिए औरत गुलाम को आज़ाद करना अफजल होगा. من اعتق رقبه مسلمه اعتق الله بكل عضو منه عضو من النار حتى فرجه بفرجه. باب عتق المدبر وام الولد والمكاتب في الكفاره وعتق ولد الزنا. وقال طاووس رحمه الله تعالى يجزي ام الولد والمدبر. حدثنا ابو نعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عن جابر رضي الله تعالى عنه ان رجلا من الانصار دبر مملوكا له ولم يكن له مال غيره فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال من يشتري مني فاشتراه معين. जो मुदब्बर को बेचना जायज़ नहीं था, लेकिन यहाँ पर उसके पास दूसरा कोई गुलाम था ही नहीं. मुदब्बर था जिसको उसने मरने के बाद आज़ाद कर दिया था, उसको उसने आज़ाद कर दिया. इस वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बेचा. जी فاشتراه معين نعم ب800 درهم فسمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما يقول عبدا قبطيا مات عام اول. باب اذا اعتق عبدا بينه وبين اخر او اعتق في الكفاره لمن ولاه. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة بن الحكم عن ابراهيم عن الاسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها انها ارادت ان تشتري بريرة فاشترط عليها الولاء فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال اشتريها فانما الولاء لمن اعتق. باب الاستثناء في الايمان. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد عن غيلان بن جرير عن ابي بردة بن ابي موسى عن ابي موسى الاشعري رضي الله تعالى عنه قال اتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهط من الاشعريين استحمله فقال والله لا احملكم وما عندي ما احملكم ثم لبسنا ما شاء الله فاتي بشاعر فامر لنا بثلاث زوج فلما انطلقنا قال بعضنا لبعض لا يبارك الله لنا اتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم نستحمله فحلف لا يحملنا فحملنا فقال ابو موسى رضي الله تعالى عنه اتينا النبي صلى الله عليه وسلم فأتينا النبي صلى الله عليه وسلم فذكرنا ذلك له فقال ما لا حملتكم بل الله حملكم إني والله إن شاء الله لا أحلف على يمين فأرى غيرها خيرا منها إلا كفرت يميني وأتيت الذي هو خير. حدثنا ابو نعمان قال حدثنا حماد وقال الا كفرت يميني واتيت الذي هو خير او قال اتيت الذي هو خير وكفرت. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن هشام بن حجير عن طاووس سمع ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال قال سليمان عليه السلام لا طوفن الليله ب90 امراه كل تريد غلاما يقاتل في سبيل الله فقال له صاحبه قال سفيان يعني الملك قل ان شاء الله فنسي فطاف بهن فلم تاتي امراه منهن بولد الا واحده بالشق غلام فقال ابو هريره رضي الله تعالى عنه يرويه لو قال ان شاء الله لم يحنس وكان دركا له في حاجته. وقال مرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو استسقى. قال حدثنا ابو الزناد عن الاعرج مثل حديث ابي هريره رضي الله تعالى عنه. باب الكفارة قبل الحنس وبعده. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم عن ايوب عن القاسم التميمي عن زاد بن الجرمي قال كنا عند ابي موسى رضي الله تعالى عنه وبيننا وبين هذا الحي من جرم اخاء ومعروف قال فقدم طعامه قال وقدم في طعامه لحم دجاج قال وفي القوم رجل من بني تيم الله الاحمر كانه مولى قال فلم يدنو فقال له ابو موسى رضي الله تعالى عنه ادنو فاني قد رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم ياكل منه قال اني رايت ياكل شيئا فقدرت علمت الا اطعمه ابدا قال ادنو اخبرك عن ذلك اتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهط من الاشعريين استحمله وهو يقسم نعما من نعم الصدقه قال ايوب احسبه قال وهو غضبان قال والله لا احملكم وما عندي ما احملكم قال فانطلقا فاتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بنهب ابل فقال اين هؤلاء الاشعريون اين هؤلاء الاشعريون فاتينا فامر لنا ب5 ذود بر الذرة قال فاندفعنا فقلت لاصحابي اتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم نستعمله فحلف ان لا يحملنا ثم ارسل الينا فحملنا نسي رسول الله صلى الله عليه وسلم يمينه والله لئن تغفلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمينه لا نخفيه ابدا ارجعوا بنا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فلنذكروا يمينه.
فرجعنا فقلنا يا رسول الله أتيناك نستحملك فحلفت ألا تحملنا ثم حملتنا فظننا أو قال فعرفنا أنك نسيت يمينك قال انطلقوا فإنما حملكم الله إني والله إن شاء الله لا أعرف على ابن فأرى غيرها خيرا منها إلا أتيت الذي هو خير وتحللتها. تابعه حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة والقاسم بن عاصم الكليبي. حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الوهاب عن أيوب عن أبي قلابة والقاسم التميمي عن زهرم بهذا. حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن القاسم عن زهرم بهذا. حدثنا ابن عبد الله قال حدثنا عثمان بن عمر بن فارس قال أخبرنا ابن عون عن الحسن عن عبد الرحمن بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسأل الإمارة فإنك إن أوتيتها عن غير مسألة أعينت عليها وإن أوتيتها عن مسألة وكلت إليها وإذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها فأتي الذي هو خير وكفر عن يمينك. تابعه أشهر بن حاتم عن ابن عون وتابعه يونس وسماك بن عطية وسماك بن حلوى وحميد وقتادة ومنصور وهشام والربيع. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الفرائض. باب قول الله يوصيكم الله في أولادكم على آيتين. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان بن محمد بن كثير سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه يقول مرضت فعادني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رضي الله تعالى عنه وهما يمشيان यानी माशियान वो दोनों के दोनों पैदल चलकर मेरी इयादत के लिए तशरीफ लाए। वहुमा माशियान फातानी वक़द उग़मी अलैहि फतवद्दा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसब्बा अलैहि वज़ूअहु फअफ़क़्तु फक़ुलतु या रसूलल्लाह कैफ़ अस्नअ फी माली कैफ़ अक़दी फी माली फलम युजिबनी बिशैइन हत्ता नज़लत आयतुल मीरास। बाब तालीमिल फ़राइज़। वक़ाल उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तअल्लमू क़ब्ल अज़-ज़ान्नीन यानी अल्लज़ीना यतकल्लमूना बिज़्ज़न्न। حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اياكم والظن فان الظن اكذب الحديث ولا تحسدوا ولا تجسسوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله اخوانا. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم نحن ثم تركنا صدقه. नबी जो कुछ छोड़ के जाता है उसमें मीरास जारी नहीं होती, वो सबका सब सदका होता है। जी حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال اخبرنا عمرو بن سوريا عن عائشه رضي الله تعالى عنها ان فاطمه والعباس رضي الله تعالى عنهما اتيا ابا بكر يلتمسان ميراثهما من رسول الله صلى الله عليه وسلم وهما يومئذ يطلبان ارضيهما من فلك وسامه من خيبر. فقال لهما ابو بكر رضي الله تعالى عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا نورث ما تركنا صدقه انما ياكل ال محمد من هذا المال. قال ابو بكر رضي الله تعالى عنه والله لا ادعو امرا رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع فيه الا صنعته. قال فهجرته فاطمه فلم تكلمه حتى ماتت. حدثنا اسماعيل بن ابانا قال اخبرنا ابن مبارك عن يونس عن الزهري عن عائشه رضي الله تعالى عنها फलम तुकल्लिमू हत्ता मातत मैंने बतलाया था। इसका मतलब है यानी हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मसला मालूम नहीं था। जब हजरत अबू बकर से मसला मालूम हुआ कि नबी जो कुछ छोड़ के जाता है वो सदका होता है, मीरास नहीं होती, इस वजह से मीरास के सिलसिले में उन्होंने फिर कभी कोई बात नहीं कही। जी حدثنا اسماعيل بن ابي مبارك يونس عن عائشه رضي الله تعالى عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم قال انا لا نورث ما تركنا صدقه. حدثنا ابن مغير قال حدثنا ليس بن مغير بن شهاب قال اخبرني مالك بن اوس بن حسان رضي الله تعالى عنه وكان محمد بن جبير بن مطعم ذكرني من حديثه ذلك فانطلقت حتى دخلت اليه فسالته فقال انطلقت حتى ادخل على عمر فاتاه حاجبه يرفع فقال هل لك في عثمان وعبد الرحمن والزبير وسعد رضي الله تعالى عنه؟ قال نعم. فأذن له ثم قال هل لك في علي وعباس رضي الله تعالى عنهما؟ قال نعم. قال عباس يا امير المؤمنين اقضي بيننا وبين هذا. قال انشدكم بالله الذي بيده تقوم السماء والارض هل تعلمون ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال انا لا نورث ما تركنا صدقه يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه. فقال راته قد قال ذلك فاقبل على علي وعباس وقال هل تعلمان ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قال ذلك؟ قال قد قال ذلك. قال عمر فاني احدثكم عن هذا الامر إن الله كان قد خص رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الفيء بشيء لم يعطيه أحدا غيره. فقال ما أفاء الله على رسول الله قدير فكانت خالصة لرسول الله صلى الله عليه وسلم والله ما احتازها دونكم ولا استأثر بها عليكم لقد أعطاكموها وبثها فيكم حتى بقي منها هذا المال. فكان النبي صلى الله عليه وسلم ينفق على أهله من هذا المال نفقة سنة ثم يأخذ ما بقي فيجعله مجعل مال الله. فعمل بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم حياته. وأنشدكم بالله هل تعلمون ذلك؟ قالوا نعم. ثم قال لي علي بن عباس أنشدكم بالله تعلمان ذلك؟ قال نعم. فتوفى الله نبيه صلى الله عليه وسلم. فقال أبو بكر أنا ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقبضها فعمل بما عمل به رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم توفى الله أبا بكر فقلت أنا ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقبضتها سنتين أعمل فيها بما عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر. ثم جئتماني وكلمتكما واحدة وأمركما جميع. جئتني تسألني نصيبك من ابن أخيك وأتاني هذا يسألني نصيب امرأتي من أبيها فقلت إن شئتما دفعتها إليكما. अगर तुम कहते हो तो हम तुमको सुपुर्द कर देते हैं, लेकिन मुतवल्ली होने के नाते, मालिक बनाकर नहीं। दफा तो हाँ इलेकुमा
إن شئتما دفعتها إليكما بذلك فتلتمسان مني قضاء غير ذلك فوالله الذي بإذنه تقوم السماء والأرض لا أقضي فيها قضاء غير ذلك حتى تقوم الساعة فإن أجزتها فادفعاها إلي فإني أكفيكما. यानी अगर विलायत में तुम निगरानी करने में या उसको तकसीम करने में कोई हरज तकलीफ महसूस करो और तुम न करना चाहो तो फिर मुझे वापस अदा कर देना है, लौटा देना मेरी तरफ। فإن عجزتما فادفعاها إلي فإني أكفيكماها. حدثنا إسماعيل قال حدثنا أبي زناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يقتسم ورثتي دينارا ما تركت بعد نفقة نساء ومونة عامل فهو صدقة. حدثنا عبد الله بن مسعود عن مالك بن شهاب عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم حين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم أردنا أن يبعثن عثمان إلى أبي بكر يسأل له ميراثهن فقالت عائشة رضي الله تعالى عنها أليس قد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نورث ما تركنا صدقة. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم من ترك مالا فلأهله. यानी अगर कोई आदमी माल छोड़कर मरा तो फिर उस सूरत में उसके जो घर वाले होंगे, उसके वोरसा जो होंगे वो उसके हकदार होंगे। حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال حدثنا يونس بن شهاب قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم فمن مات وعليه دين ولم يترك وفاء. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले जब सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन कर्जा लेते थे और कर्जा लेकर मर जाते थे और अदा करने की कोई सूरत नहीं होती थी तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे कि तुम लोग नमाज पढ़ लो, मैं नमाज नहीं पढ़ूंगा, ताकि सहाबा को ये हो कि अगर हम इस तरीके से मरे तो हमारे जनाजे की नमाज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं पढ़ेंगे। लेकिन जब फिर हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बैतुल माल में अल्लाह तबारक व तआला ने वसअत दे दी और माल आने लगा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब अगर कोई आदमी मर जाता है और माल छोड़ के मरता है तो उसका माल हुकूमत को या गवर्नमेंट को नहीं चाहिए, बल्कि वो माल उसके वोरसा का है, वोरसा में तकसीम होगा। और अगर कोई आदमी माल तो नहीं छोड़ा, कर्जा छोड़कर मरा है तो उसका कर्जा हम अदा करेंगे, बैतुल माल की तरफ से उसका कर्जा अदा किया जाएगा। जी أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم فمن مات وعليه دين ولم يترك وفاء فعلينا قضاء ومن ترك مالا فلورثته. باب ميراث الولد من أبيه وأمه. وقال زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه إذا ترك رجل أو امرأة ابنة فلها النصف فإن كانت اثنتين أو أكثر فلهن الثلثان فإن كان معهن ذكر بدي بمن شركهم فيعطى فريضته وما بقي فللذكر مثل حظ الأنثيين. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن ابيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الحق الفرائض باهلها فما بقي فهو لاولى رجل ذكر. باب ميراث البنات. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري قال اخبرني عامر بن سعد النبي وقاص عن النبي رضي الله تعالى عنه قال مرضت بمكة مرضا اشفيت منه على الموت فاتاني النبي صلى الله عليه وسلم يعودني فقلت يا رسول الله किनारे पर पहुंच गया मैं या मुझे मालूम होगा कि मरने का वक्त करीब आ गया है। فقلت يا رسول الله انني مالا كثيرا وليس يرثني الا ابنتي افاتصدق بثلث مالي فقال لا قال فالشطر قال لا قلت فالثلث قال الثلث كثير انك ان تركت ولدك اغنياء خير من ان تتركهم عالة يتكففون الناس وانك لن تنفق نفقة الا اجرت عليها حتى اللقمة ترفعها الى في امرأتي. فقلت يا رسول الله أخلف عن هجرتي فقال لن تخلف بعدي فتعمل عملا تريد به وجه الله إلا ازددت به رفعة ودرجة ولعلك أن تخلف بعدي حتى ينتفع بك أقوام ويضر بك آخرون ولكن यंतफ़िअ बिका अक़वामुन, कुछ लोग तो उससे फ़ायदा उठाएंगे, यानी वो गैर मुस्लिम जिहाद करेगा तो गैर मुस्लिम मुसलमान हो जाएंगे तो उसका सवाब तुम्हें मिलेगा। वह यदुर्र का आखिरून, जो जिहाद करेंगे जिसको तुम मारोगे, यानी तुम जिंदा रहोगे, जिहाद भी करोगे और तुम्हें फ़ायदा भी होगा। जी حدثني محمود قال حدثنا ابو النضر قال حدثنا ابو عامر وشيبان عن الاسود بن يزيد قال اتانا معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه باليمن معلما او اميرا فسالناه عن رجل توفي وترك ابنته واخته فاعطى الابنه النصف والاخت النصف. باب ميراث ابن الابن اذا لم يكن ابن. قال زيد पोते को क्या मिलेगा अगर बाप न हो। जी قال زيد رضي الله تعالى عنه ولد الابناء بمنزلة الولد اذا لم يكن دونهم ولد ذكرهم كذكرهم وانثاهم كانثاهم يرثون كما يرثون ويحجبون كما يحجبون ولا يرث ولد ابن مع الابن. حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا وهيب قال حدثنا طاووس عن النبي بن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحق الفرائض باهلها فما بقي فهو لاولى رجل ذكر. باب ميراث ابنة ابن مع ابنة. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو قيس قال سمعت هزيل بن شرحبيل يقول سئل أبو موسى رضي الله تعالى عنه عن ابنة وابنة ابن وأخت فقال للابنة النصف وللأخت النصف وأتي ابن مسعود فسيتابعني فسئل ابن مسعود وأخبر بقول أبي موسى فقال لقد ضللت إذا وما أنا من المهتدين أقضي فيها بما قضى النبي صلى الله عليه وسلم للابنة النصف وللابنة الابن السدس
تكملة للثلثين وما بقي فللأخت. فأتينا أبا موسى فأخبرناه بقول ابن مسعود فقال لا تسألوني ما دام هذا जब तक ये आलिम मौजूद है मुझसे सवाल मत पूछो जी. باب ميراث الجد مع الأب والإخوة. وقال أبو بكر وابن عباس وابن الزبير رضي الله تعالى عنهم الجد أب. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما يا بني آدم واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ولم يذكر أن أحدا خالف أبا بكر رضي الله تعالى عنه في زمانه وأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم متوافرون. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما يرثني ابن ابني دون إخوتي ولا أرث أنا ابن ابني. ويذكر عن علي وعمر وابن مسعود وزيد رضي الله تعالى عنهما قابيل مختلفة. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهيب عن ابن طاووس عن ابي ابن عباس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الحق الفرائض بأهلها فما بقي فليولى رجل ذكر. حدثنا ابو عمرو قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا ايوب عن كلمه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال اما الذي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كنت متخذا من هذه الامه خليلا لاتخذته ولكن خلة الاسلام افضل او قال خير فانه انزله ابا او قال قضاه ابا. باب ميراث الزوج مع الولد وغيره. حدثنا محمد بن اسحاق وقال ان ابي نكير عن طائل بن عباس رضي الله تعالى عنه قال كان المال للولد وكانت الوصيه للوالدين فنسخ الله من ذلك ما حب فجعل للذكر مثل حظ الانثيين وجعل للابوين لكل واحد منهما السدس وجعل للمرأة السكن والربع وللزوج الشطر والربع. باب ميراث المرأة والزوج مع الولد وغيره. حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس بن شهاب عن ابن المسيب عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنين امرأة من بني لحيان سقط ميتا بغرة عبد او أمة ثم ان المرأة التي قضى عليها بالغرة توفيت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان ميراثها لبنيها وزوجها وان العقل على عصبتها. باب ميراث الاخوات مع البنات عصبة. حدثني بشر بن خالد قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان عن ابراهيم عن الاسود قال قضى فينا معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم النصف للابنة والنصف للاخت. ثم قال سليمان قضى فينا ولم يذكر على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا ابو بن عباس قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن ابي قيس عن هذيل قال عبد الله رضي الله تعالى عنه لا اقضين فيها في قضاء النبي صلى الله عليه وسلم وقال قال النبي صلى الله عليه وسلم للابنة النصف وللابنة الابن السدس وما بقي فللاخت. باب ميراث الاخوة والاخوات. حدثنا عبد الله بن عثمان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا شعبة عن محمد بن منكدر قال سمعت جابر رضي الله تعالى عنه قال دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم وانا مريض فدعا بوضوء فتوضا ونضح علي من وضوئه فافقت فقلت يا رسول الله انما لي اخوات فنزلت آية الفرائض. باب يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة الآية. حدثنا عبيد الله بن موسى بن اسماعيل عن ابي اسحاق عن البراء رضي الله عنه قال اخر آية نزلت خاتمة سورة النساء يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. باب ابن عم احدهما اخ لأم والاخر زوج. وقال علي رضي الله تعالى عنه للزوج النصف وللاخ من الام السدس وما بقي بينهما نصفين. حدثنا محمود قال اخبرنا عبيد الله قال اخبرنا اسرائيل عن ابي حسين عن ابي سعيد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا اولى بالمؤمنين من انفسهم فمن مات وترك مالا فماله لموالي العصبه ومن ترك كلله ضياعا فانا وليه فلا ادعى له. حدثني أبي بن مسعود قال حدثنا يزيد بن زريع عن روح عن عبد الله بن طاووس عن ابي بن عباس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الحق الفرائض بأهلها فما تركت الفرائض فليولى رجل ذكر. باب ذوي الارحام. حدثنا اسحاق بن ابراهيم قال قلت لابي اسامه حدثكم ادريس قال حدثنا طلحه عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ولكل جعلنا مواليا والذين عقدت ايمانكم قال كان المهاجرون حين قدموا المدينه يرث المهاجري الانصاري دون हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उखुवत मुकर्रर कर दी थी उस उखुवत के एतबार से अगर कोई मर जाता था तो आपस में मीरास तकसीम होती थी जी. كان المهاجرون حين قدموا المدينة يرث المهاجري والأنصاري دون ذوي رحمه للأخوة التي عقد النبي صلى الله عليه وسلم بينهم فلما نزل جعلنا موالي قال سقطها والذين عقدت أيمانكم. باب ميراث الملاعنة. حدثنا يحيى بن قتادة قال حدثنا مالك بن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه ان رجلا لعن امراته في زمان النبي صلى الله عليه وسلم. अब ये जो बच्चा होगा लियान की वजह से जो बच्चा होगा उस बच्चे को बाप की तरफ से मीरास नहीं मिलेगी, माँ की तरफ से मिलेगी. وانتقل بولدها ففرق النبي صلى الله عليه وسلم بينهما والحق الولد بالمرأة. باب الولد للفراش حرة كانت او أمة. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن شهاب عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال عتبة عهد الى اخيه سعد ان ابن وليدة زمعت مني فاقبضوا اليه فلما كان عام الفتح اخذه سعد قال ابن اخي عهد الي فيه فقام عبد بن زمعة فقال اخي وابن الوليدة ابي ولد على فراسه فتساوى الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم ولك يا عبد بن زمعة الولد للفراش وللعاهر الحجر. ثم قال لسودة بنت زمعة اهتدبي منه لما راى من شبهه بعتبة فما راى حتى لقي الله. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن محمد بن زياد
أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الولد لصاحب الفراش. باب الولاء لمن اعتقه وميراث اللقيط. وقال عمر رضي الله تعالى عنه: اللقيط حر. عندنا حسن بن عمر قال: عندنا شعبة بن الحكم بن ابراهيم عن انس بن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: اشتريت بريدة فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اشتريها فإن الولاء لمن اعتقه وهدي لها. فقال: ولها صدقة ولنا هدية. قال الحكم: وكان زوجها حرا. قال ابو عبد الله رحمه الله تعالى: وقول الحكم مرسل. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه: رايته عبدا. عندنا اسماعيل بن عبد الله قال: عندنا مالك بن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: انما الولاء لمن اعتق. باب ميراث السائبة. حدثنا قبيصة قال: حدثنا سفيان عن ابي قيس عن حذيفة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: ان اهل الاسلام لا يسيبون وان اهل الجاهلية كانوا يسيبون. حدثنا موسى بن اسماعيل قال: حدثنا وعلى المنصور عن ابراهيم عن الاسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها: اشترت بريرة لتوثقها فاشترط اهلها ولاءها فقالت: يا رسول الله اني اشتريت بريرة لاوثقها وانها لا يشترطون ولاءها. فقال: اعتقيها فانما الولاء لمن اعتقها. وقال: اعتق ثمنها. قال: فاشترتها فاعتقتها. قال: وخيرت نفسها فاختارت نفسها. وقال: لو اوتيت كذا وكذا ما كنت معه. قال: وكان زوجها حرا. قال ابو عبد الله رحمه الله تعالى: قول الاسد منقطع وقول ابن عباس رضي الله تعالى عنه: رايت عبدا اصحه. باب اسم تبرى من واليه. حدثنا قتيبة بن سعيد قال: حدثنا جرير عن الاعمش بن ابراهيم التيمي عن ابي قال علي رضي الله تعالى عنه: ما عندنا كتاب نقرأه الا كتاب الله غير هذه الصحيفه. قال: فانفتح فاذا فيها اشياء من الجراحات واسنان الابل. قال: وفيها المدينه حلهم ما بين عين الى كذا، ومن حدث فيها حدثنا واوى محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا. ومن والى قوما بغير إثم وواليه فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل منه يوم القيامة صرف ولا عدل. وذمة المسلمين واحدة يسعى بها أدناهم، فمن أخبر مسلما فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل منه يوم القيامة صرف ولا عدل. حدثنا أبو نعيم قال: حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار بن عمر رضي الله تعالى عنه قال: النبي صلى الله عليه وسلم: بين الولاء وعلمتي. باب إذا أسلم على يديه. وكان الحسن رحمه الله تعالى لا يرى له ولاية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الولاء لمن اعتقه. ويذكر عن تميم الداري رضي الله عنه رفعه قال: هو اولى الناس بمحياه ومماته. واختلفوا في صحة هذا الخبر. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ان عائشة رضي الله تعالى عنها ام المؤمنين ارادت ان تشتري جارية فتوثقها، فقال ابوها: نبيعك على ان الولاءها لنا. فذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لا يمنعك ذلك فانما الولاء لمن اعتق. حدثنا محمد قال: اخبرنا جرير عن منصور عن ابراهيم عن الاسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: اشتريت بريرة فاشترت اهلها ولاءها، فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: اعتقيها فان الولاء لمن اعطى الوريقة. قالت: فاعتقتها. قالت: فدعاها رسول الله صلى الله عليه وسلم فخيرها من زوجها فقالت: لو اعطاني كذا وكذا ما بت عنده، فاختارت نفسها. قال: وكان زوجها حرا. باب ما يرث النساء من الولاء. حدثنا حسن عمر قال: حدثنا حمام عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال: ارادت عائشة رضي الله تعالى عنها ان تشتري بريرة، فقالت للنبي صلى الله عليه وسلم: انهم يشترطون الولاء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اشتريها فانما الولاء لمن اعتق. حدثنا ابن صلاح قال: اخبرنا وكيع عن سفيان عن منصور عن ابراهيم عن الاسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الولاء لمن اعطى الوريقة وولي النعمة. باب مولى القوم من انفسهم وابن الاخت. حدثنا عدم قال: حدثنا شعبة قال: حدثنا معاوية بن قرة وقال عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مولى القوم من انفسهم او كما قال. حدثنا ابو الوليد قال: حدثنا شعبة قال عن انس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ابن اخت القوم منهم او قال من انفسهم. باب ميراث الاسير. وكان شريع يورث الاسير في ايدي العدو ويقول: هو احوج اليه. وقال عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى: اجد وصية الاسير واعتقده وما صنع في ماله ما لم يتغير عن دينه فانما هو ماله يصنع فيه ما شاء. حدثنا ابو الوليد قال: حدثنا شعبة عن عدي عن ابي حازم عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ترك مالا فلورثته ومن ترك كلا فإلينا. باب لا يرث المسلم الكافر ولا الكافر المسلم. अगर मुस्लिम और काफिर मजहबी फ़र्क है तो फिर काफिर मुसलमान का वारिस नहीं बनेगा और मुसलमान काफिर का वारिस नहीं बनेगा. باب لا يرث المسلم الكافر ولا الكافر المسلم فإذا أسلم قبل أن يقسم الميراث فلا ميراث له. حدثنا ابو عاصم عن ابن جريج عن ابن شهاب عن علي بن حسين عن ابن عثمان عن اسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يرث المسلم الكافر ولا الكافر المسلم. باب ميراث العبد النصراني والمكاتب النصراني وإثم من انتفى من ولده. باب من ادعى اخا او ابن اخيه. حدثنا قتيبة بن سعيد قال: حدثنا ليس عن ابن شهاب عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: اختصم سعد بن ابي وقاص وعبد بن زمعة في غلام، فقال سعد: هذا يا رسول الله ابن اخي عتبة بن ابي وقاص، عند الي انه ابنه، انظر الى شبهه. وقال عبد بن زمعة: هذا اخي يا رسول الله، ولد على فراش ابي من والدته. فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم الى شبهه فراى شبها بينا بعتبة فقال: ولك يا عبد الولد للفراش وللعائل الحجر، واحتج منه يا سعود بن زمعة. قالت: فلم يرى سعودة قط.
باب من ادعى الى غير ابيه. حدثنا مسدد قال حدثنا خالد بن عبد الله قال حدثنا خالد بن ابي عثمان عن سعد رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من ادعى الى غير ابيه وهو يعلم انه غير ابيه فالجنه عليه حرام. فذكرت لابي بكر فقال وانا سمعته اذناي وهو على قلبي من رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا اسبق بن الفرج قال قران وابي قال قران عمرو عن جعفر بن ربيعه العراقي عن النبي رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ترغبوا عن ابائكم فمن رغب عن ابيه فهو كفر. باب اذا ادعت المراه ابنا. حدثنا ابو العيمان قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابو زناد عن عبد الرحمن الاعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كانت امراتان معهما ابنهما جاء فذهب بابن احداهما فقال لصاحبتها انما ذهب بابنك وقالت الاخرى انما ذهب بابنك فتحاكمتا الى داود عليه السلام فخرجتا على سليمان بن داود عليه الصلاه والسلام فاخبرتاه فقال ائتوني بالسكين اشق بينهما فقالت الصغرى لا تفعل يرحمك الله وابنها فقضى به للصغرى. قال ابو هريره رضي الله تعالى عنه والله ان سمعت بالسكين إلا يومئذ وما كنا نقول إلا المذيع. باب القائم. حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس بن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل علي مسرورا تبرق أسارير وجهه فقال ألم تري أن مجسدا نظر آنفا إلى زيد بن حارثة وأسامة بن زيد فقال إن هذه الأقدام بعضها من بعض. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم وهو مسرور فقال أي عائشة ألم تري أن مجسدا المدلجية دخل فرأى أسامة وزيدا وعليهما قطيفة قال قد غطيا رؤوسهما وبدت أقدامهما فقال إن هذه الأقدام بعضها من بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الحدود. باب ما يحذر من الحدود. باب الزنا وشرب الخمر. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ينزع عنه نور الإيمان في الزنا. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس بن بكير بن شهاب عن ابي بكر بن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن ولا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن ولا يسرق حين يسرق وهو مؤمن ولا ينتهب نهبة يرفع الناس اليه فيها ابصاره وهو مؤمن. وعن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وابن سلمة عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله الا النهبة. باب ما جاء في ضرب شارب الخمر. حدثنا عدم بن ابي اياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا هشام عن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم ضرب في الخمر بالجريد والنعال وجلد ابو بكر رضي الله تعالى عنه 40. باب من امر بضرب الحد في البيت. حدثنا قتادة قال حدثنا عبد الوهاب عن ايوب عن ابن ابي مليكة عن عقبة بن الحارث رضي الله تعالى عنه قال جاء بن نعيمان أو قال بابن النعيمان شاربا فأمر النبي صلى الله عليه وسلم من كان في البيت أن يضربه قال فضربه وكنت أنا في من ضربه بالنعال. باب ضربه بالجريد والنعال. حدثنا سليمان بن قال حدثنا وهيب بن خالد عن أيوب عن عبد الله بن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب بنعيمان أو قال بابن نعيمان وهو سكران فشق عليه وأمر من في البيت أن يضربه فضربه بالجريد والنعال فكنت في من ضربه. حدثنا مسلم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه قال جلد النبي صلى الله عليه وسلم في الخمر بالجريد والنعال وجلد ابو بكر رضي الله تعالى عنه 40. حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو زمرة عن انس عن يزيد بن الحارث عن محمد بن ابراهيم عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه اتي النبي صلى الله عليه وسلم برجل قد شرب فقال اهدموا. قال ابو هريرة فمنا الضارب بيدي والضارب بنعلي والضارب بثوبه. فلما انصرف قال بعض القوم اخزاك الله قال لا تقولوا هكذا لا تعين عليه الشيطان. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابو حاتم قال سمعت عمير بن سعيد النخعي قال سمعت علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال ما كنت ليقيم حدا على احد فيموت فاجد في نفسه الا صاحب القبر فانه لو مات وديته وذلك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يسنه. حدثنا مكي بن ابراهيم عن الجعيد عن يزيد بن خصيفة عن سعيد بن يزيد رضي الله عنه وقال كنت بالشارب على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وامرأة ابي بكر وصدر من خلافة عمر فنقوم اليه بايدينا ونعالنا وارديتنا حتى كان اخر امرأة عمر رضي الله تعالى عنه فجلد 40 حتى اذا عتوا وفسقوا جلد 80. باب من يكره من لعن شارب الخمر وانه ليس بخارج من المله. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس قال حدثني خالد بن يزيد عن سعيد بن ابي هلال عن سعيد بن اسلم عن ابي عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه ان رجلا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم كان اسمه عبد الله وكان يلقب حمارا وكان يضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد جلده في الشراب فأتي به يوما فأمر به فجلد فقال رجل من القوم اللهم لعنه ما أكثر ما يؤتى به. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تلعنه فوالله ما علمت إنه يحب الله ورسوله.
حدثنا علي بن عبد الله بن جعفر قال حدثنا انس بن عياض قال حدثنا ابن الحارث عن محمد بن ابراهيم عن ابي سلمة عن ابي هريره رضي الله عنه قال اتي النبي صلى الله عليه وسلم بسكران فقام يدعو فمنا من يدعو بيده ومنا من يدعو بنعله ومنا من يدعو بثوبه فلما انصرف قال رجل ما له افزاه الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تكونوا عون الشيطان على اخيكم باب السارق ان يسرق حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا عبد الله بن داود قال حدثنا فضيل بن غزوان عن كلمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يزني ذلك حين يزني وهو مؤمن ولا يسرق حين يسرق وهو مؤمن باب لعن السارق اذا لم يسمى حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال سمعت ابا سعيد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعن الله السارق يسرق البيضه فتقطع يده ويسرق الحبل فتقطع يده قال الاعمش كانوا يرون انه بيض الحديد والحبل كانوا يرون انه منها ما يسوى دراهم باب الحدود كفاره حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن ابي ادريس الخولاني عن عباده بن سامي رضي الله تعالى عنه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم في مجلس فقال بايعوني على لا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا وقرأ هذه الايه كلها ومن وفى منكم فاجروا على الله ومن اصاب من ذلك شيئا فوقعوا به فهو كفارته ومن اصاب من ذلك شيئا فستره الله عليه ان شاء غفر له وان شاء عذبه باب ظاهر المؤمن ايمان الا في حد او في حق حتى محمد بن عبد الله قال حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا عاصم بن محمد عن واقد بن محمد قال سمعت ابي قال عبد الله رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجه الوداع الا اي شهر تعلمون اعظم حرمه قالوا الا شهرنا هذا قال الا اي بلد تعلمونه اعظم حرمه قالوا الا بلدنا هذا قال ألا أي يوم تعلمون أعظم حرمة قالوا ألا يومنا هذا قال فإن الله حرم عليكم دماءكم وأموالكم وأعراضكم إلا بحقها كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا لا هل بلغت ثلاثا كل ذلك يجيبونه ألا نعم قال ويحكم أو قال ويلكم لا ترجعن بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض باب إقامة الحدود والانتقام لحرمات الله حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس بن بكير عن شهاب بن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت ما خير النبي صلى الله عليه وسلم بين الأمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يحسب فإذا كان الاسم كان بعدهما منه والله من انتقم لنفسه في شيء يؤتى إليه قط حتى تنتهك حرمات الله فينتقم لله باب إقامة الحدود على الشريف والوكيل حدثنا أبو الوليد قال حدثنا यानी सब के ऊपर यकसा हुक्म होगा حدثنا ابو الوليد قال حدثنا ليس بن شهاب بن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها ان اسامة رضي الله تعالى عنه كلم النبي صلى الله عليه وسلم في امرأة فقال انما هلك من كان قبلكم انهم كانوا يقيمون الحد على الوضيء ويتركون على الشريف والذي نفسي بيده لو فاطمة فعلت ذلك لقطعت يدها باب كراهية الشفاعة في حد اذا رفع الى السلطان जब बादशाह के पास मामला पहुंच जाए तो फिर उसके बाद सिफारिश करने से काम नहीं चलेगा जी حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا ليس بن شهاب بن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها ان قريشا اهمتهم المرأة المخزومية التي سرقت قالوا من يكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن يشتري عليه الا اسامة بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وسلم فكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اتشفع في حد من حدود الله ثم قام فقده فقال يا ايها الناس انما ضل من قبلكم انهم كانوا اذا سرق الشريف تركوه واذا سرق الزعيم في مقام عليه الحد وايم الله لو ان فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت محمد صلى الله عليه وسلم يدها باب قول الله والسارق والسارقة فاقطعوا ايديهما وفيكم تقطعوا وقطع علي رضي الله تعالى من الكف وقال कम से कम 10 दिरहम وقال قتادة في امرأة سرقت فقطعت شمالها ليس الا ذلك حدثنا عبد الله بن مسلم قال حدثنا ابراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن عمرة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم تقطع اليد في ربع دينار فصعد تابعه عبد الرحمن بن خالد بن اخي الزهري ومعمر عن الزهري حدثنا اسماعيل بن ابي وسيم عن ابن وهب عن يوسف بن شهاب عن عروة بن الزبير وعمرة عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقطع يد السارق في ربع دينار حدثنا عمران بن ميسر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا الحسين بن يحيى يعني ابن ابي كثير عن محمد بن عبد الرحمن الانصاري عن عمرة بنت عبد الرحمن حدثته ان عائشة رضي الله تعالى عنها حدثته عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقطع في ربع دينار حدثنا عثمان بن ابي شيبة قال حدثنا عبد بن هشام بن عروة عن ابي قال اخبرتني عائشة رضي الله تعالى عنها ان يد السارق تقطع على عهد النبي صلى الله عليه وسلم الا في ثمن مجن حجفة او ترسل حدثنا عثمان قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن قال حدثنا هشام بن عروة عن ابي عائشة رضي الله تعالى عنها مثله حدثنا محمد بن خالد قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا هشام بن عروة عن ابي عائشة رضي الله تعالى عنها قالت لم تكن تقطع يد السارق في ادنى من حجفة او ترسل كل واحد منهما ذو ثمن حدثنا يوسف بن موسى قال حدثنا ابو سلمة قال هشام بن عروة اخبرنا عن ابي عائشة رضي الله تعالى عنها قالت لم تقطع يد سارق في عهد النبي صلى الله عليه وسلم في ادنى من ثمن مجن ترسي او جحفة أو حدفة وكان كل واحد منهما ذا ثمن رواه وكيل بن إدريس عن هشام عن أبي مرسل حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك بن أنس عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى في مجن ثمنه 3 دراهم حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جوير بن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال قضى النبي صلى الله عليه وسلم في مجن ثمنه 3 دراهم تابعه ابن إسحاق وقال ليس حدثني نافع قيمته
حدثنا مسعود قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثنا عن عبد الله رضي الله عنه قال قطع النبي صلى الله عليه وسلم في مدن قيمته 3 دراهم. حدثنا ابراهيم بن قال حدثنا ابو ثمرة قال حدثنا مسنوق عن نافع ان عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قطع النبي صلى الله عليه وسلم يد سارق في مدن ثمنه 3 دراهم. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابن وعيد قال حدثنا الاعمش قال سمعت ابا صالح قال سمعت ابا هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الله السارق يسرق البيضة فتقطع يده ويسرق الحبل فتقطع يده. باب توبة السارق. حدثنا اسماعيل بن عبد الله قال حدثنا وهب عن يونس بن شهاب عن عائشة رضي الله تعالى عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم قضى يد امرأته. قال عائشة رضي الله تعالى عنها وكانت تأتي بعد ذلك فارفعوا حاجتها الى النبي صلى الله عليه وسلم فتابت وحسنت توبتها. حدثنا عبد الله بن محمد الدوفي قال حدثنا هشام بن يوسف قال اخبرنا معمر بن زوري عن ابي ادريس الخولاني عن عبادة بن سعيد رضي الله عنه قال بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم في رات فقال ابايعكم على ان لا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تقتلوا اولادكم ولا تاتوا ببهتان تفترونه بين ايديكم وارجلكم ولا تعصوني في معروف فمن وفى منكم فاجروا على الله ولا اساء من ذلك شيئا فاخذ به في الدنيا فهو كفارة له وطهور ومن ستره الله فذلك الى الله ان ساعده وان شاء غفر له. قال ابو عبد الله رحمه الله تعالى اذا تاب السارق بعدما قضي يده قبل شهادته وكذلك كل محدود اذا تاب قبل شهادته. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب المحاربين من اهل الكفر والردة. وقول الله عز وجل انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله الايه. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا وليد بن مسلم قال حدثنا وزيد قال حدثنا يحيى بن كثير قال حدثني ابو قلابه الجرمي عن انس رضي الله عنه قال قدم على النبي صلى الله عليه وسلم نفر من حقل فاسلموا فاشتروا المدينه فامروا ان ياتوا ابل الصدقه فيشربوا من اموالها والبانها ففعلوا وصحوا فارتدوا وقتلوا رعاتها واستاقوا فبعث في اخرين فاوتي به فقطع ايديهم وارجلهم وسمل اعينهم ثم لم يحسمهم حتى ماتوا. باب لم يحسم النبي صلى الله عليه وسلم المحاربين من اهل الردة حتى اهلكوا. حدثنا ابن سعد ابو يعلى قال حدثنا الوليد قال حدثني ابي ان يحيى عن ابي قلابه عن انس رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قطع الغرميين ولم يحسموا حتى ماتوا. باب لم يسق المرتدون المحاربون حتى ماتوا. حدثنا مسلم بن اسماعيل عن وهيب عن ايوب عن ابي قلابه عن انس رضي الله عنه قال قدم رهط من عقل على النبي صلى الله عليه وسلم كانوا في الصفه فاشتروا المدينه فقال يا رسول الله ابقنا رسلا فقال ما اجد لكم الا ان تلحقوا بابل رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتوها فشربوا من البانها وغاليها حتى صحوا وسمينوا فقتلوا الراعي واستاقوا الذود فاتى النبي صلى الله عليه وسلم الصريخ فبعث الطلب في اثره فما ترجل النهار الا اتي به فامر بمسامير فاحميت فكحلهم وقطع ايديهم وارجلهم وما حسمهم ثم القوا في الحر يستسقون فما سقوا حتى ماتوا. قال ابو قلابه سرقوا وقتلوا وحاربوا الله ورسوله. باب سمر النبي صلى الله عليه وسلم اعين المحاربين. حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن ابي قلابه عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان رهطا من عقل او قال من عرينه ولا اعلم الا قال عقل قدموا المدينه فامر لهم النبي صلى الله عليه وسلم بلقاء وامرهم ان يخرجوا فيشربوا من اموالها والمانها فشربوا حتى اذا برئوا قتلوا الراعي واستاقوا النعمه فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم غدوه فبعث الطلب في اثره فما ارتفع النهار حتى جيء به فامر بهم فقطع ايديهم وارجلهم وسمر اعينهم والقوا بالحرة يستسقون فلا يسقون. قال ابو قلابه هؤلاء قوم سرقوا وقتلوا وكفروا بعد ايمانهم وحاربوا الله ورسوله. باب فضل من ترك الفواحش. حدثنا محمد بن سلام قال اخبرنا عبد الله عن عبيد الله بن عمر عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبعه يظلهم الله يوم القيامه في ظله يوم لا ظل الا ظله امام عادل وشاب نشا في عباده الله ورجل ذكر الله في خلاء ففاضت عيناه ورجل قلبه معلق بالمساجد ورجلان تحابا في الله ورجل دعته امراه ذات منصب وجمال الى نفسها قال اني اخاف الله ورجل تصدق فاخفى حتى لا تعلم شماله ما صنعت يمينه. حدثنا محمد بن ابي بكر قال حدثنا عمر بن علي حدثني خليفه قال حدثنا عمر بن علي قال حدثنا ابو حازم بن سالم بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم من توكل لي ما بين رجليه وما بين لحييه توكلت له بالله. यानी जिस आदमी ने जमानत दे दी दोनों दाढ़ों के दरमियान है यानी ज़बान की कि गलत जगह इस्तेमाल नहीं करेगा और शर्मगाह की कि गलत जगह इस्तेमाल नहीं करेगा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं उसके लिए जन्नत की ज़मानत देता हूँ. من توكل لي ما بين رجليه وما بين لحييه توكلت له بالجنة. باب اسم الزنات وقول الله ولا يزنون ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشا وساء गुनाह जिना का जी
حدثنا داوود بن شبيب قال حدثنا معمر قال اخبرنا انس رضي الله تعالى عنه قال لو احدثنكم حديثا لا يحدثكم احد بعدي سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تقوم الساعه واما قال من اشراط الساعه ان يرفع العلم ويظهر الجهل وتشرب الخمر ويظهر الزنا ويقل الرجال ويسر النساء حتى يكون لي 50 امراه القيم الواحد. حدثني محمد بن مسنى قال حدثنا اسحاق بن يوسف قال اخبرنا الفضيل بن غزوان عن كلمه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزني العبد حين يزني وهو مؤمن ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن ولا يشرب حين يشرب وهو مؤمن ولا يقتل وهو مؤمن. قال كلمه قلت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما كيف يزور الايمان من قال هكذا وشبك بين اصابعه ثم خرج فاذا بعد اليه هكذا وشبك بين اصابعه. حدثنا عنه قال حدثنا شعبة الاعمش عن زكوان عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن ولا يسرق حين يسرق وهو مؤمن ولا يشرب حين يشرب وهو مؤمن والتوبه معروضه بعد. حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا سفيان قال حدثني منصور بن وسليمان عن ابي وائل عن مسعود عن عبد الله رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله اي ذنب اعظم؟ قال ان تجعل لله ندا وهو خلقك. قلت ثم يقال ان تقتل ولدك اجل ان يطعم معك اجل ان يطعم معك. قلت ثم يقال ان تزاني بحليله جارك. قال يحيى وحدثنا سفيان قال حدثني واسل عن ابي وائل عن عبد الله رضي الله عنه قلت يا رسول الله مثله. قال عمرو فذكرت لعبد الرحمن المهدي وقال حدثنا عن سفيان عن الاعمش ومنصور وواسل عن ابي وائل عن ابي ميسرة قال دعه باب رجل محسن. وقال حسن من زنا محسن आदमी ने अगर जिना किया है तो उसको रजम किया जाएगा जी. وقال حسن رحمه الله تعالى من زنا باختي حد الزاني. حدثنا علي قال حدثنا شعبة قال حدثنا سلمة بن قيل قال سمعت الشعبي يحدث عن علي حين رجم المرأة يوم الجمعة قال رجمتها بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا إسحاق قال حدثنا خالد عن الشيباني قال سألت عبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنه هل رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. قلت قبل سورة النور أو بعده؟ قال لا أدري. حدثنا ابن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يوسف بن شهاب قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنه أن رجلا من أسلم أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فحدثه أنه قد زنا فشهد على نفسه أربع شهادات فأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجم وكان قد أحسن. باب لا يرجم المجنون ولا المجنونة. وقال علي لعمر رضي الله تعالى عنهما أما علمت أن القلم رفع عن المجنون حتى يفيق وعن السبيل حتى يدرك وعن النائم حتى يستيقظ. حدثنا علي يحيى بن بكير قال حدثنا ليس بن بكير عن ابن شهاب عن ابي سلمة وسعيد بن المسيب عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد فناداه فقال يا رسول الله إني زنيت فعرض عنه حتى ردد علي 4 مرات فلما شهد على نفسه 4 مرات دعاه النبي صلى الله عليه وسلم فقال أبيك جنون؟ قال لا. قال فهل أحسنت؟ قال نعم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اذهبوا به فارجموه. قال ابن شهاب فأخبرني من سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال فكنت في من رجمه فرجمناه بالمصلى فلما أدركته الحجارة هرب فأدركناه بالحرج فرجمناه. باب للعائد الحجر. حدثنا ابو الوليد قال حدثنا ليس عن ابن شهاب بن عائشة رضي الله تعالى عنها قال اتصل سعد بن زمعة فقال النبي صلى الله عليه وسلم ولك يا عبد بن زمعة الولد للفراش واحتجب منه يا سودا. قال وزاد لنا قدمة عن ليس وللعائد الحجر. حدثنا عنه قال حدثنا شغل قال حدثنا ابن زياد قال سمعت ابا هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم الولد للفراش وللعائد الحجر. باب رجم بالبلاط. حدثني محمد عثمان قال حدثنا خالد بن مخلد عن سليمان قال حدثني عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال اتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بيهودي ويهودية قد احدثا جميعا فقال لهم ما تجدون في كتابكم؟ قالوا ان احبارنا احدثوا تحميم الوجه وتجبية. यानी यहूदियों ने जिना किया था हज़रत उमर के खैर में लाया गया होते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यहूदीन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने पहला तुम्हारे मज़हब में क्या लिखा है ताकि मुंह काला करो और उसको क्या जानवर पर घुमा दो. हज़रत अब्दुल्लाह इब्न सलाम ने कहा गलत कहता है मंगवाओ. मंगा गया तो फिर मालूम कि उनके यहाँ भी रजमी का हुक्म है. قالوا إن أخبارنا أحداث تعميم الوجه والتجبية. قال عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنه ودهم يا رسول الله بالتوراة فأوتي بها فوضع أحدهم يده على أيدي الرجم وجعل يقرأ ما قبلها وما بعدها فقال له ابن سلام رضي الله تعالى عنه ارفع يدك فإذا آية الرجم تحت يدي وأمر بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجم. قال ابن عمر رضي الله تعالى عنه فرجم عند البلد فرأيت اليهودية أجنى عليه. वो यहूदी मर्द जो था वो औरत के ऊपर झुक पड़ता था कि उसको पत्थर न लगे मुझे लगे जी. باب الرجم بالمصلى. حدثنا محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا मुसल्ला माने ईदगाह. عن الزهري عن ابي سلمة عن جابر رضي الله تعالى عنه ان رجلا من اسلم جاء النبي صلى الله عليه وسلم فاعترف بزنا واعرض عنه النبي صلى الله عليه وسلم حتى شهد على نفسه 4 مرات. قال له النبي صلى الله عليه وسلم بك جنون؟ قال لا. قال احسنت؟ قال لا. فامر به فرجم بالمصلى فلما اذاقته الحجارة فر فادرك فرجم حتى مات. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم خيرا وصلى عليه. لم يقل يوسف بن جريج عن الزهري فصلى عليه. سئل ابو عبد الله رحمه الله تعالى صلى عليه يصح؟ قال رواه معمر فقيل له رواه غير معمر قال لا. باب من اصاب ذنبا دون الحد واخبر الامام فلا عقوبة عليه بعد التوبة اذا جاء مستفتيا.
قال عطاء رحمه الله تعالى لم يعاقب النبي صلى الله عليه وسلم. وقال ابن جرير ولم يعاقب الذي جامع في رمضان ولم يعاقب عمر رضي الله تعالى عنه صاحب الظبي. وفي عن ابي عثمان عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس بن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رجلا وقال امرأتي في رمضان فاستفتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال هل تجد رقبة؟ قال لا. قال هل تستطيع صيام شهرين؟ قال لا. قال فأطعم 60 مسكينا. وقال ليس عن عمرو بن الحارث عن عبد الرحمن بن القاسم عن محمد بن جعفر بن الزبير عن عبد الله بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد فقال اهترقت فقال ممن ذاك؟ قال وقعت بامرأتي في رمضان. فقال لو تصدق؟ فقال ما عندي شيء. فجلس واتاه انسان يسوق حمارا ومعه طعام. قال عبد الرحمن لا ادري ما هو الى النبي صلى الله عليه وسلم. فقال اين المحترق؟ قال هذا. قال خذها فتصدق به. قال الا احوج مني؟ قال الا احوج مني ما لاهلي طعام؟ قال فكلوه. باب اذا قر بالحج ولم يبين هل للامام ان يذكر عليه. حدثني عبد القدوس بن محمد قال حدثنا عمرو بن عاصم الكلابي قال حدثنا حماد بن يحيى قال حدثنا اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن مالك رضي الله تعالى عنه قال كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فجاء رجل فقال يا رسول الله اني اصبت حدا فاقيموا علي ولم يسالوا عنه. قال حضرت الصلاه فصلى مع النبي صلى الله عليه وسلم فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم الصلاه قام اليه رجل فقال يا رسول الله اني اصبت حدا فاقم في كتاب الله. قال اليس قد صليت معنا؟ قال نعم. قال فان الله قد غفر لك ذنبك او قال حدا. باب هل يقول الامام للمقر لعلك لمست او غمست. حدثنا عبد الله بن محمد الجوفي قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا ابي قال سمعته يعلى بن حكيم عن كلمه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال لما اتى معيذ بن مالك النبي صلى الله عليه وسلم قال له لعلك قبلت او غمست او نظرت. حضرت माइज जो थी औरत थी उसने जिना किया था जी. قال لا يا رسول الله अनिक्ताहा ला यकनी. قال لا فعند ذلك امرت برجمه. باب سؤال الامام المقيرة هل أرسلت. حدثنا سعيد بن وفيل قال حدثنا ليس قال حدثنا عبد الرحمن بن خالد بن شهاب بن المسيب وابي سلمة ان ابا هريرة رضي الله عنه قال اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل من الناس وهو في المسجد فناداه يا رسول الله اني زرعت يريد نفسه فاعرض عنه النبي صلى الله عليه وسلم فتنحى بشق وجهه الذي اعرض عنه قبيله. فقال يا رسول الله اني زرعت فاعرض عنه فجاء لشق وجه النبي صلى الله عليه وسلم الذي اعرض عنه فلما شهد على نفسه اربع شهادات دعاه النبي صلى الله عليه وسلم فقال بك جنون؟ قال لا يا رسول الله. فقال اوسنت؟ قال لا يا رسول الله. قال اذهبوا به فارجموه. قال ابن شهاب اخبرني من سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال فكنت في من رجمه فرجمناه بالمصلى فلما ادركته الهجاده جماز حتى ادركناه هو بالحرة فرجمناه. باب الاعتراف بالزنا. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حفظناه من في الزهري قال اخبرني عبيد الله سمع ابا هريره رضي الله تعالى عنه وزيد بن خالد رضي الله عنه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقام رجل فقال انشدك الا قضيت بيننا بكتاب الله. فقام خصمه وكان افقه مني فقال اقضي بيننا بكتاب الله واذن لي. قال ان ابني كان حسيبا على هذا فزنا بامراتي فاقتضيت منه ب100 شهر وخادم ثم سالت رجالا من اهل العلم فاخبروني ان على ابني جلد 100 وتغريب عام وعلى امراتي الرجل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لأقضين بينكم بكتاب الله البيت الشاة والخادم ورد عليك وعلى ابنك جلد 100 وتغريب عام واقضوا يا أنيس على امرأتي هذا فإن اعترفت فارجمها. فغدا علي فاعترفت فرجمها. قلت لسفيان لم يقل فأخبروني أن على ابني الرجم. فقال أشك فيها من الزهري فربما قلت وربما سكت. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عبيد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال ومن لقد خشيت ان يطول بالناس زمان حتى يقول قائل لا نجد الرجم في كتاب الله فيذل بترك فريضه انزلها الله الا وان الرجم حق على من زنى وقد احسن اذا قامت البينه كان الحلال او الاعتراف. قال سفيان كذا حفظت الا وقد رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجم بعده. باب رجم الحبلى من الزنا اذا احسنت. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا ابراهيم وسعد عن صالح عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال كنت اقري رجالا من المهاجرين منهم عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه فبينما انا في منزلي بمنى وهو عند عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه في اخر حجة حجها اذ رجع الي عبد الرحمن فقال لو رايت رجلا اتى من المؤمنين اليوم فقال يا امير المؤمنين هل لك في فلان يقول لو قد مات عمر لقد بايعت فلان فوالله ما كانت بيعت ابي بكر الا فلتة فتمت. فغضب عمر ثم قال اني ان شاء الله لقائم العشيه في النار فمحذر هؤلاء الذين يريدون ان يقسموا امورهم. قال عبد الرحمن فقلت يا امير المؤمنين لا تفعل فان الموسم يجمع رعاء الناس وغوغاءهم وانهم هم الذين يغلبون على قربك حين تقوم في الناس وانا اخشى ان تقوم فتقول مقاله يثيرها عنك كل مطيع ولا يعوها ولا يضعها مواضعها فامهل حتى تقدم المدينه فانها دار الهدى والسنه فتخلص باهل الفقه واشراف النار
فتقول ما قلت متمكنا فيعي أهل العلم مقالتك فيضعها مواضعها. فقال عمر أما والله إن شاء الله لأقومن بذلك أول مقام أقوم بالمدينة. قال ابن عباس فقدمنا المدينة في ذي الحجة فلما كان يوم الجمعة عجلت الرواحة إلى ذاقت الشمس حتى أجد سيد بن عمرو بن نفيل جالسا إلى ركن المنبر فجلست حوله تمس ركبتي ركبته فلم أنشب أن خرج عمر بن الخطاب فلما رأيته مقبلا قلت لسعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل لا يقول أن العشية مقالة لم يقلها منذ استخلف فأنكر علي وقال وما عصيت أن يقول ما لم يقل قبله. فجلس عمر على المنبر فلما سكت المؤذنون قام فأثنى على الله بما هو أهله ثم قال أما بعد فإني قائل لكم مقالة قد قدر لي أن أقولها لا أدري لعل الله بين يدي أجلي فمن عقلها ووعاها فليحدث بها حيث انتهت به راحلته ومن خشي أن لا يعقلها فلا أحل لعبد أن يكذب علي. إن الله بعث محمدا صلى الله عليه وسلم بالحق وأنزل عليه الكتاب فكان مما أنزل الله آية الرجم فقرأناها وقلناها ووعيناها رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجمنا بعده فأخشى أن قال بالناس زمان أن يقول قائل والله ما نجد آية الرجم في كتاب الله فيدل بترك فريضة أنزلها الله ورجم في كتاب الله حق على من زنى إذا قسنا من الرجال والنساء إذا قامت البينة وكان الحبل أبي الاعتراف. ثم إنا كنا نقرأ فيها ونقرأ من كتاب الله ألا ترغبوا عن آبائكم فإنه كفر بكم أن ترغبوا عن آبائكم أو قال إن كفرا بكم أن ترغبوا عن آبائكم. ألا ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تطروني كما أطري عيسى بن مريم عليه السلام وقولوا عبد الله ورسوله. ثم إنه بلغني أن قائلا منكم يقول والله لو مات عمر بايعت فلانا ثم يقترن امرؤ أن يقول إنما كانت بيعة أبي بكر فلتة وتمت. ألا وإنها قد كانت كذلك ولكن الله وقع شرها وليس منكم من تقطع الأعناق إليه مثل أبي بكر. من بايع رجلا عن غير مشورة من المسلمين فلا يبايعه هو ولا الذي تابعه تغيرة أن يقتل. وإنه قد كان من خيرنا حين توفى الله النبي صلى الله عليه وسلم إن الأنصار قالوا كنا واجتمعوا بأسرهم في سقيفة بني سعيد وقال فعلنا علي والزبير ومن معهما واجتمع المهاجرون إلى أبي بكر فقلت لأبي بكر يا أبا بكر انطلق بنا إلى إخواننا هؤلاء من الأنصار فانطلقنا نريدهم فلما دعونا منهم لقينا منهم رجلان صالحان فذكر ما لأ عليه القوم فقال أين تريدون يا معشر المهاجرين؟ فقلنا نريد إخواننا هؤلاء من الأنصار فقال لا عليكم ألا تقربوا اقضوا أمركم. فقلت والله لنأتينهم فانطلقنا حتى أتيناهم في سقيفة بني سعيد فإذا رجل مسمل بين ظهرانيهم فقلت من هذا؟ قالوا هذا سعد بن عبادة. فقلت لهم ما له؟ قالوا يوعك. فلما جلسنا قليلا تشاهد خطيبهم فأثنى على الله بما هو أهله ثم قال أما بعد فنحن أنصار الله وكتيبة الإسلام وأنتم معاشر المهاجرين مهتون وقد دفت دافة من قومكم فإذا هم يريدون أن يختزلون من أسلنا وأن يحرزونا من الأمر. فلما سكت أردت أن أتكلم وقلت زودت مقالة أعجبتني أريد أن أقدمها بين يدي أبي بكر وكنت أدارئ منه بعد الحج. فلما أردت أن أتكلم قال أبو بكر على رسلي فقررت أن أكذبه فتكلم أبو بكر فكان هو أحلم مني وأوقر والله ما ترك من كلمة أعجبتني من تزويري إلا قال في بديهته مثلها وأفضل منها حتى سكت. فقال ما ذكرتم فيكم من خير فأنتم له أهل ولم يعرف هذا الأمر إلا لهذا الحي من قريش هم أوسط العرب نسبا ودارا وقد رضيت لكم أحد هذين الرجلين فبايعوا أيهما شئتم. فأخذ بيدي وبيد أبي عبيدة بن الجراح رضي الله تعالى عنهما وهو جالس بيننا فلم أقرأ مما قال غيرها كان والله أن أقدم فتضرب عنقي لا يقربني ذلك من إثم أحب إلي من أن أتأمر على قول فيهم أبو بكر اللهم إلا أن تسوي لي نفسي عند الموت شيئا لا أجده الآن. فقال قائل من الأنصار أنا جزيلها المحقق وأضيفها المرجب منا أمير ومنكم أمير يا معشر قريش فكسر اللغط وارتفعت الأصوات حين فريق من الاختلاف. فقلت أوصل يدك يا أبا بكر فبسط يده فبايعته وبايعه المهاجرون ثم بايعته الأنصار ونزونا على سعد بن عبادة فقال قائل منهم قتلتم سعد بن عبادة فقلت قتل الله سعد بن عبادة قال وإنا والله ما وجدنا فيه حضرنا من أمر الأقوام مبايعة أبي بكر خشينا إن فارقنا القوم ولم تكن بيعة أن يبايعوا رجلا منهم بعدنا فإما تابعناهم على ما لا نرضى وإما نخالفهم فيكون فسادا فمن بايع رجلا على غير مشورة من المسلمين فلا يتابعه وهو ولا الذي تابعه تغيرة أن يقتل. باب البكران بالجلدان ويرفيان.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة إلى قوله وحرم ذلك على المؤمنين. قال ابن عيينة رأفة إقامة الحد. حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا عبد العزيز قال أخبرنا ابن شهاب عن عبد الله بن عتبة عن زيد بن خالد الجهني رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يأمر في من زنى ولم يحسن جلد 100 وتضريب عام. قال ابن شهاب واخبرني عروة بن الزبير ان عمر بن الخطاب رضي الله عنه غرب ثم لم تزل تلك السنه. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عقيل بن شهاب عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى في من زنى ولم يحسن بنفي عام باقامه الحد عليه. باب نفي عن المعاصي والمخنثين. حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى عن كلمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما لعن النبي صلى الله عليه وسلم المخنثين من الرجال والمترجلات من النساء وقال اخرجوا من بيوتكم واخرج فلانا واخرج فلانا. باب من امر غير الامام باقامه الحد غائبا عنه. حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا ابن ابي ذئب عن الزهري عن عبيد الله عن ابي هريره وابي سعيد بن خالد رضي الله تعالى عنهما ان رجلا من الاعراب جاء الى النبي صلى الله عليه وسلم وهو جالس فقال يا رسول الله اكتب بيننا بكتاب الله. فقام خصوم فقال صدق الله صدق اكتب لنا يا رسول الله بكتاب الله ان ابني كان عاصما على هذا فزنى بامراته فأخبروني أن على ابني الرجم فافتديت بمئة من الغنم وولدا ثم سألت أهل العلم فزعموا أن على ابني جلد 100 وتضريب عام. فقال والذي نفسي بيدي لأقضين بينكم بكتاب الله أما الغنم والوليدة فرد عليك وعلى ابنك جلد 100 وتضريب عام. وأما أنت يا أنيس فاغدو على امرأة هذا فرجمها فغدا أنيس فرجمها. باب قول الله ومن لم يستطع طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات الآية غير مسافحات زوانية ولا متخذات أخدان أخلا. باب إذا زنت الأمة. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن أبي هريرة وزيد بن خالد رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله سئل عن الأمة إذا زنت ولم تحصن قال إن زنت فجلدوها ثم إن زنت فجلدوها ثم إن زنت فجلدوها ثم بيعوها ولو بزفير. قال ابن شهاب لا أدري بعد الثالثة أو الرابعة. باب لا يصرف على الأمة إذا زنت ولا تنفع. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليس عن سعيد المقبوري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه سمعه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا زنت الأمة فتبين فليجلدها ولا يصرف ثم إن زنت فليجلدها ولا يصرف ثم إن زنت الثالثة فليبيعها ولو بحبل من شعر. قاله إسماعيل بن أمية عن سعيد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وهو أحكام أهل الذمة وإحسانهم إذا زنوا ورفعوا إلى الإمام. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الشيباني قال سالت عبد الله بن ابي اوفى رضي الله تعالى عنه عن الرجم فقال رجم النبي صلى الله عليه وسلم فقلت اقبل النور ام بعد؟ قال لا ادري. تابعه علي بن مسلم وخالد بن عبد الله والمحارب وعبيده بن حميد عن الشيباني وقال بعضهم المائده والاول وصح. حدثنا اسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك بن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال ان اليهود جاءوا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكروا له ان رجلا منهم وامراه زنايا فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تجدون في التوراه في شان الرجم؟ قالوا نفعلهم ويجلدون. قال أنفذهم यानी फजीयत करते हैं उसके أنفضهم ويجلدون. قال عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنه كذبت من فيها الرجم فأتوا بالتوراة فنشروها فوضع أحدهم يده على آية الرجم فقرأ ما قبله وما بعده فقال عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنه ارفع يدك فرفع يده فإذا في آية الرجم قالوا صدق يا محمد صلى الله عليه وسلم في آية الرجم فأمر بما رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجع فرأيت الرجل يجنو على المرأة يقيها الحجارة. باب إذا رأى امرأته وامرأة غيره في الزنا عند الحاكم والناس هل على الحاكم أن يبعث إليها فيسألها عما رميت به. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابي هريرة وزيد بن خالد رضي الله تعالى عنهما انه اخبره أن رجلين اختصما إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أحدهما اقضي بيننا بكتاب الله وقال آخر وهو أفقههما أجل يا رسول الله فاقضي بيننا بكتاب الله فأذن لي أن أتكلم. قال تكلم. قال إن ابني كان عاصما على هذا قال مالك والعصيب والأجير فزنى بامرأتي فأخبروني أن على ابني الرجم فافتديت منه ب100 شاة وبجارية لي ثم إني سألت أهل العلم فأخبروني أن على ابني جلد 100 وتضريب عام وإنما الرجم على امرأتي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما والذي نفسي بيدي لأقضين بينكم بكتاب الله أما غنمك وجاريتك فرد عليه وجلد ابنه 100 عام وقربه عاما. وأمر أنيس بن الأصبحي رضي الله تعالى عنه أن يأتي امرأة الآخر فإن اعترفت رجمها فاعترفت فرجمها. باب من أدب أهله أو غيره دون السلطان. وقال أبو سعيد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى فأراد أحد أن يمر بين يديه فليدفعه فإن أبى فليقاتله وفعله أبو سعيد رضي الله تعالى عنه. حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك بن عبد الرحمن بن القاسم عن ابي عائشه رضي الله تعالى عنها قالت جاء ابو بكر رضي الله تعالى عنه ورسول الله صلى الله عليه وسلم وهذه ناس على فقده فقال حبست رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس وليسوا على ماء فعاتبني وجعل يطعن بيدي في خاصرتي ولا يمنعني من التحرك الا مكان رسول الله صلى الله عليه وسلم فانزل الله آية التيمم.
حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني وهب قال اخبرني عمرو ان عبد الرحمن بن القاسم حدثه عن ابي عائشه رضي الله تعالى عنها قالت اقبل ابو بكر رضي الله تعالى عنه فلكزني لكزه شديده وقال حبست الناس في قلاده فبي الموت بمكان رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد اوزعني نحوه لكذا وكذا. باب من راى مع امراته رجلا فقتله. حدثنا موسى قال حدثنا ابو عوانه قال حدثنا عبد الملك عن وراج كاتب المغيره عن المغيره رضي الله عنه قال سعد بن معاذ رضي الله عنه لو رايت رجلا مع امراته لضربت بالسيف غير مسفع فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اتعجبون من غيرة سعد لانا اغير منه والله اغير مني. باب ما جاء في التعريف. حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءه اعرابي فقال يا رسول الله ان امراتي ولدت غلاما اسودا فقال هل لك من ابل؟ قال نعم. قال ما الوانها؟ قال الحمر. قال هل فيها من اوراق؟ قال نعم. قال فأنا كان ذلك؟ قال وراه عرق نزعه. قال فلعلك ابنك هذا نزعه عرق. باب كم التعذير والادب. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليس قال حدثنا يزيد بن ابي حبيب عن بكير بن عبد الله عن سليمان بن يسار عن عبد الرحمن بن جابر بن عبد الله عن ابي هريره رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يوجد فوق 10 جلدات الا في حد من حدود الله. حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا مسلم بن ابي مريم قال حدثني عبد الرحمن بن جابر عما سمع النبي صلى الله عليه وسلم لا عقوبه فوق 10 ضربات الا في حد من حدود الله. حدثنا يحيى بن سليمان قال اخبرني وهب قال حدثني عمرو ان بكيرا حدثه بينما انا جالس عند سليمان بن يسار ان جاءه عبد الرحمن بن جابر فحدثه سليمان بن يسار ثم اقبل علينا سليمان بن يسار فقال حدثني عبد الرحمن بن جابر ان اباه حدثه انه سمع ابا هريره الانصاري رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يجوز فوق 10 اصوات الا في حد من حدود الله. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس بن قيل بن شهاب قال حدثني ابو سلمة ان ابا هريره رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال فقال له رجل من المسلمين فانك يا رسول الله تواصل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ايكم مثلي اني ابيت يطعمني وربي ويسقيني فلما ابوا ان ينتهوا عن الوصال واصل بهم يوما ثم راوا الهلال فقال لو تاخر لزدتكم كالمنكل له حين ابوا. تابعوا شعيب ويحيى بن سعيد ويونس عن الزهري وقال عبد الرحمن بن خالد بن شهاب عن سعيد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا عبد الاعلى قال حدثنا معمر عن الزهري عن سالم عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما انهم كانوا يضربون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اشتروا طعاما جزافا ان يبيعوا في مكان حتى يجيبوه الى رحالهم. حدثنا عبد الله قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يونس عن الزهري قال اخبرنا عروه عن عائشه رضي الله تعالى عنها قالت من تقوى رسول الله صلى الله عليه وسلم جسيم في شيء يؤتى اليه حتى ينتهك من حرمات الله فينتقم لله. باب من اظهر الفاحشه والتلطخ والتهمه بغير بينه. حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال زهري عن سالم بن سعد رضي الله تعالى عنه قال شهدت المتلاعنين وانا ابن 15 فرق بينهما فقال زوجها كذبت عليه ان امسكتها فقال فحفظت ذلك من الزهري ان جاءت به كذا وكذا فهو وان جاءت به كذا وكذا كانه حارة فهو وسمعت الزهري يقول جاءت به للذي يكره. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا مسناد عن القاسم بن محمد قال ذكر ابن عباس رضي الله تعالى عنهما المتلاعنين فقال عبد الله بن شداد رضي الله تعالى عنه هي التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كنت راجما امراه عن غير بينه قال لا تلك امراه اعلنت. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليس قال حدثني يحيى بن سعيد عن عبد الرحمن بن القاسم عن القاسم بن محمد بن عباس رضي الله تعالى عنه ذكر متلاعن عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال عاصم بن عدي في ذلك قولا ثم انصرف فاتاه رجل من قومه يشكو انه وجد مع علي رجلا قال عاصم ما ابتليت بهذا الا لقوله فذهب به الى النبي صلى الله عليه وسلم فاخبره بالذي وجد عليه امراته وكان ذلك الرجل مصفرا قليل اللحم سبط الشعر وكان الذي ادعى عليه انه وجده عند اهله ادم خدلا كثير اللحم فقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم بين فوضع شبيها بالرجل الذي ذكر زوجها انه وجده عندها فلعن النبي صلى الله عليه وسلم بينهما. فقال رجل لابن عباس هي التي قال النبي صلى الله عليه وسلم لو رجمت احدا بغير بينه رجمت هذه فقال لا تلك امراه كانت تظهر في الاسلام السوء. باب نبي المحسنات والذين يرمون المحسنات ثم لم ياتوا باربعه شهداء فليجلدوا 80 جلده الى غفور رحيم ان الذين يرمون المحسنات الغافلات المؤمنات الايه. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني سليمان عن ثور بن زيد عن ابي الغيث عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا يا رسول الله وما هن؟ قال الشرك بالله والسحاب وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق واكل الربا واكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقصف المحصنات المؤمنات الغافلات. باب قصف العبيد. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد الخدري غضبان عن ابي نعمان عن ابي هريره رضي الله عنه قال سمعت ابا القاسم صلى الله عليه وسلم يقول من قذف مملوكه وهو بريء مما قال جلد يوم القيامه الا يكون كما قال. باب هل يامر الامام رجلا فيتم الحد غائبا عنه وقد فعله رضي الله تعالى عنه.
حدثنا محمود بن يوسف قال حدثنا ابن عيينة عن زهير عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابي هريرة وزيد بن خالد الجهني رضي الله تعالى عنهما قال جاء رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال انشدك الله الا قضيت بيننا بكتاب الله فقام خصمه وكان افقى منه فقال صدق يقضي بيننا بكتاب الله واذن لي يا رسول الله فقال النبي صلى الله عليه وسلم قل فقال إن ابني كان أسيرا في أهلي هذا فزنى بامرأته فاقتضيت منه ب100 شاة وخادم وإن سألت إذا من أهلهم فأخبروني أن على ابني 300 وتقريب عام وأن على امرأتي هذا الرجل فقال والذي نفسي بيدي لأقضين بينكما بكتاب الله 100 والخادم رد عليه وعلى ابنك جلد 100 وتقريب عام ويا أنيس اغدو على امرأة هذا فصلها فإن اعترفت فرجمها فاعترف فرجمها. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الديات. وقول الله وما يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير بن عاصم بن وائل عن عمرو بن شرحبيل قال عبد الله رضي الله عنه قال رجل يا رسول الله اي ذنب اكبر عند الله؟ قال ان تدعو لله ندا وهو خلقك. قال ثم يقال ثم ان تقتل ولدك ان يطعم معك. قال ثم يقال ثم أن تزاري حليلة جاري. فأنزل الله تصديقها والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. حدثنا علي قال حدثنا إسحاق بن سعيد بن عمرو بن سعيد بن العاص عن أبي بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. حدثنا أحمد بن يعقوب قال حدثنا إسحاق قال سمعت أبي يحدث عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال إن من ورطات الأمور إن من ورقات الأمور التي لا مخرج لمن أوقع نفسه فيها سفك الدم الحرام بغير حله. حدثنا عبيد الله بن موسى عن عاصم بن وائل عن عبد الله رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم أول ما يقضى بين الناس في الدماء. حدثنا عبد الله قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس بن زهري قال حدثني عطاء بن يزيد عن عبيد الله بن عدي حدثه أن المقداد بن عمرو الكندي رضي الله تعالى عنه حليف بن زهرة حدثه وكان شهيدا بدرا مع النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله إني لقيت كافرا فقتلنا فضرب يدي بالسيف فقطعها ثم لعن بشجرة فقال أسلمت لله أقتله بعد أن قالها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقتله. قال يا رسول الله فإنه ترى إحدى يدي ثم قال ذلك بعد ما قطعها أقتله. قال لا تقتله فإن قتلته فإنه अगर तूने उसको कत्ल किया तो अब वो तुम्हारी जगह आ जाएगा, खून महफूज हो जाएगा और तुम उसकी जगह पर चले जाओगे कि उसका खून माफ नहीं होता और उसको सजा दी जाती है. فإن قتلته فإنه بمنزلتك قبل أن تقتله وأنت بمنزلته قبل أن يقول كلمته التي قال. وقال حبيب بن ابي عمرو عن سعيد عن ابن عباس رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم في مقداره اذا كان رجل مؤمن يخفي ايمانه مع قوم كفار فظهر ايمانه فقتله كذلك كنت انت تخفي ايمانك بمكه قبله. باب قول الله ومن احياها. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه من حرم قتلها الا بحق حي الناس منه جميعا. حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان بن الأعمش عن عبد الله بن مرة المسروق عن عبد الله رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقتل نفس الا كان على ابن ادم الاول كفل منها. حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شهود قال باقي بن عبد الله اخبرني عن ابيه سمع عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو ذر قال حدثنا شعبة عن علي بن مدرك قال سمعت ابا زرعة بن عمرو بن جرير عن جرير رضي الله تعالى عنه قال عن جرير رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع استنصت الناس لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. رواه ابو بكر وابن عباس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا ابو بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة بن فراس عن الشعبي عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الكبائر والاشراك بالله وحقوق الوالدين او قال اليمين الغموس. شك شعبة وقال معاذ حدثنا شعبة قال الكبائر والاشراك بالله واليمين الغموس وحقوق الوالدين او قال وقتل النفس. حدثنا اسحاق بن منصور قال اخبرنا عبد الصمد قال حدثنا شعبة قال حدثنا عبيد الله بن ابي بكر سمع انس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الكبائر. حدثنا عمرو قال حدثنا شعبة عن ابن ابي بكر عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اكبر الكبائر الاشراك بالله وقتل النفس وحقوق الوالدين وقول الزور او قال وشهادة الزور. حدثنا عمرو بن زرارة قال اخبرنا وشيخ قال اخبرنا حسين قال حدثنا ابو طبيان قال سمعت اسامة بن زيد بن حارثة يحدث قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الى الحرقة من جهينة فصبحنا القوم فهزمناهم. قال ولعبت انا ورجل من انصار رجلا منهم. قال فلما غشينا وقال لا اله الا الله قال كف عنه الانصاري وطعنته برمحي حتى قتلته. قال فلما قدمنا بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال فقال لي يا اسامه اقتلته بعدما قال لا اله الا الله؟ قال قلت يا رسول الله انما كان متعوذا. قال اقتلته بعدما قال لا اله الا الله؟ قال فما زال يكررها علي حتى تمنيت اني لم اكن اسلمت قبل ذلك اليوم. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثني ليس قال حدثني يزيد عن ابي الخير عن السنابحي عن عبادة بن سامد رضي الله تعالى عنه قال إني من النقباء الذين بايعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم بايعنا ولا ألا نشرك بالله شيئا ولا نزني ولا نسرق ولا نقتل النفس التي حرم الله ولا
ولا ننتهي ولا نعصي بالجنة إن فعلنا ذلك فإن غشينا من ذلك شيئا كان قضاء ذلك إلى الله. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جوير بن نافع عن عبد الله رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من عمل إلى السلاح فليس منا. رواه موسى رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا عبد الرحمن بن مبارك قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا ايوب ويونس عن الحسن عن الاحنف بن قيس قال ذات لأنصر هذا الرجل فلقيني أبو بكر فقال أين تريد؟ فقلت أنصر هذا الرجل. قال إني فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا التقى المسلمان بسيفهما فالقاتل والمقتول في النار. قلت يا رسول الله هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال إنه كان حريصا على قتل صاحبه. باب قوله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الآية. باب سؤال القاتل حتى يقر والإقرار في الحدود. حدثنا حجاج منها قال حدثنا حمام عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن يهوديا رد رأس جارية بين حجرين فقيل لها من فعل بك هذا فلان وفلان حتى سمي اليهودي فأتي به النبي صلى الله عليه وسلم فلم يزل به حتى أقر به فرد رأسه بالحجارة. باب إذا قتل بحجر أو بعصا. حدثنا محمد قال أخبرنا عبد الله بن إدريس عن شعبة عن هشام بن زيد بن أنس عن جدي أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال خرجت جارية علي أوضاع من المدينة قال فرمى يهودي بحجر قال فجاء بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم وبها رمق فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فلان قتلك فرفعت رأسها فعاد علي قال فلان قتلك فرفعت رأسها فقال لها في الثالثة فلان قتلك فخفضت رأسها فدعا به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقتله بين الحجرين. باب قول الله أن النفس بالنفس الآية. حدثنا عمر بن عبد قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش عن عبد الله بن مراد المسروق عن عبد الله رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا بإحدى ثلاث النفس بالنفس والسيب والزاني والمفارق لدينه التارك الجماعة. باب من أقاد بحجر. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن هشام بن زيد عن أنس رضي الله تعالى عنه أن يهوديا قتل جارية على أوضاع لها فقتلها بحجر فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وبها رمق فقال قتلك فلان فأشارت برأسها الله ثم قال الثانية فأشارت برأسها الله ثم سألها الثالثة فأشارت برأسها النعم فقتله النبي صلى الله عليه وسلم بحجرين. باب من قتل له قتيل فهو بخير النظرين. حدثنا ابو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان خداعه قتله رجلا. وقال عبد الله بن غدا حدثنا حرب عن يحيى قال حدثنا ابو سلمه قال حدثنا ابو هريره رضي الله تعالى عنه انه عام فتح مكه قتلت خداعه رجلا من بني ليس بقتيل له في الجاهليه فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ان الله حبس عن مكه الفيل وسلط عليهم رسوله والمؤمنين ألا وإنها لم تحل لأحد قبلي ولا تحل لأحد بعدي ألا وإنها أحلت ساعة من النهار ألا وإن ساعة هذه حرام لا يقلى شوكها ولا يؤذر شجرها ولا تلتق ساقطتها إلا لمنشد ومن قتل له قتيل فهو بخير النظرين إما يهدى وإما يقال. فقام رجل من أهل اليمن يقال له أبو شاهد فقال اكتب لي يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اكتب لي أبي شاهد. ثم قام رجل من قريش فقال يا رسول الله إلا الإسخير فإنا نجعل قبورنا وقبورنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا الإسخير. وتابعه عبيد الله عن شيبان في الفيل وقال بعضهم عن ابي نعيم القتلى وقال عبيد الله اما يقال اهل القتيل. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عمرو عن مجاهد بن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال كان في بني اسرائيل قصاص ولم يكن فيه هديه فقال الله لهذه الامه كتب عليكم القصاص في القتلى الى هذه الايه ونفي له من اخيه شيء. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه فالعفو ان يقبل الدية في العمد قال فاتباع بالمعروف ان يطلب بالمعروف ويؤدي بالاحسان. باب من طلب دم امرئ بغير حق. حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن عبد الله بن ابي حسين قال حدثنا نافع بن جبير بن عباس رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ابغض الناس الى الله ثلاثه ملحد في الحرام ومبتغ في الاسلام سنه الجاهليه ومطلب दम इमरान किसी मुसलमान के खून का मुतालबा करना ومطلب دمر امرئ بغير حق लियुहरिक दमहु यानी बगैर हक के उसको कत्ल करने के लिए किसी को मुकदमा करना. باب العفو في الخطأ بعد الموت. حدثنا فرود قال حدثنا ابن مسلم عن هشام حدثنا محمود حرب قال حدثنا ابو مروان يحيى بن ابي زكريا الواسطي عن هشام عن عروه عن عائشه رضي الله تعالى عنها قالت سرق ابليس يوم احد في الناس يا عباد الله اخراكم فرجعت اولاهم على اخراهم حتى قدروا اليمان فقال ابي رضي الله تعالى عنه इब्लिस ने ओहद के मौके पर ऐलान किया था कि पीछे से हमला करो और फिर हजरत खालिद इब्न वलीद वगैरह पीछे से हमला किया था. فقال حذيفة رضي الله تعالى عنه أبي فقتلوه فقال حذيفة رضي الله تعالى عنه غفر الله لكم قال وقد كان ينهزم منهم قوم حتى لا يحيقوا بالطائف. باب قول الله تعالى وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ الآية. एक मुसलमान किसी दूसरे मुसलमान को कत्ल नहीं कर सकता जी.
باب إذا أقر بالقتل مرة قتل به. حدثنا إسحاق قال أخبرنا حبان قال حدثنا حمام قال حدثنا قتادة قال حدثنا أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن يهوديا رد رأس جارية بين حجرين فقيل له من فعل بك هذا فلان وفلان حتى سمي يهودي فأمر برأسها فأتي باليهودي فاعترف فأمر به النبي صلى الله عليه وسلم فرد رأسه بالحجارة وقد قال همام بحجرين. باب قتل الرجل بالمرأة. حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن وزير قال حدثنا شعبة قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قتل يهوديا بجارية قتلها على أوزاع لها. باب القصاص بين الرجال والنساء في الجراحات. وقال أهل العلم يقتل الرجل بالمرأة ويذكر عن عمر رضي الله تعالى عنه تقال المرأة من الرجل في كل عمد يبلغ نفسه فما دونها من الجراح. وبه قال عمر بن عبد العزيز وإبراهيم وأبو الزناد عن أصحاب رحمهم الله تعالى وجرحت أخت الربيعي إنسانا فقال النبي صلى الله عليه وسلم القصاص. حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا سفيان قال حدثنا موسى بن أبي عائشة عن عبيد الله بن عبد الله عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت لدنا النبي صلى الله عليه وسلم في مرضه فقال لا تلدوني فقلنا كراهية المريض الدواء فلما أفاق قال لا يبقى أحد منكم إلا لد غير العباس فإنه لم يشهدكم. باب من أخذ حقه ويقتص دون السلطان. حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شيخ قال حدثنا أبو الزناد أن الأعرج حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نحن الآخرون السابقون وبإسناد لو اطلع في بيتك أحد ولم تأذن له خذفته بحصاد فقفعت عينه ما كان عليه यानी उसकी वजह से किसी की आंख फूट गई فقفعت عينه ما كان عليك من جناح. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن حميد ان رجلا اطلع في بيت النبي صلى الله عليه وسلم فشدد اليه النبي صلى الله عليه وسلم مشقصا فقلت من حدثك قال انس بن مالك رضي الله تعالى عنه. باب اذا مات في الزحام او قتل. حدثنا اسحاق قال اخبرنا ابو سلمة قال هشام اخبرنا عن نبينا عائشه رضي الله تعالى عنها قالت لما كان يوم احد هزم المشركون فصاع ابليس اي بعد الله اخراكم فرجعت اولاهم فاجتلدت هي واخراهم فنظر حذيفة رضي الله تعالى عنه فإذا هو بأبي اليمان فقال أي عباد الله أبي قالت فوالله ما احتجزوا حتى قتلوه. قال حذيفة رضي الله تعالى عنه غفر الله لكم. قال أروى فما زالت في حذيفة منه بقية حتى لحق بالله. باب إذا قتل نفسه خطأ فلا دية له. अगर किसी ने खतान कत्ल कर दिया तो दियत देंगे. मसलन गोली चला रहा था और दूर से वो आदमी आ गया खतान कत्ल हो गया तो उस सूरत में उसका नहीं होगा. حدثنا مكي بن ابراهيم قال حدثنا يزيد بن ابي عبيد عن سلمة رضي الله تعالى عنه قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم الى خيبر رجل منهم سمعنا يا عامر ابن حنياتي فحدا بهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم من السائل قالوا عامر فقال رحمه الله فقالوا يا رسول الله هل له أمتعتنا به فأصيب سبيحة ليلته فقال القوم حبط عمله قتل نفسه. فلما رجعت وهم يتحدثون أن عاملا حبط عمله فجئت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا نبي الله فداك أبي وأمي زعموا أن عاملا حبط عمله فقال كذب من قالها إن له الأجرين اثنين إنه لجاهد مجاهد ويقدم يزيد عليه. باب إذا قدر رجلا فوقعت ثناياه. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة قال سمعت زرارة بن عوف عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنهما أن رجلا عض يد رجل فنزع يده من فيه فوقع سريتاه فاختصموا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يعض أحدكم أخاه كما يعض الفعل لا دية له. حدثنا وعاصم عن ابن جريج عن عطاء صفوان بن يعلى عن أبي قال خرجت في غزوة فعض رجل فانتظر سريته فأبطلها النبي صلى الله عليه وسلم. باب السن بالسن. حدثنا سعيد قال حدثنا عبيد عن انس رضي الله تعالى عنه ان ابنة النذر لقمت جارية فكسر سنيتها فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم فأمر بالقصاص. باب دية الأصابع. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قتادة عن كلمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال هذه وهذه سواء يعني الخنصر والإبهام. حدثنا ابو بشار यानी ये दोनों उंगलियां सबका एक ही हुक्म होगा. ये नहीं कि ये बड़ा है या तो इसलिए इसका ज्यादा दियत होगी इसकी कम होगी. حدثنا ابن بشار قال حدثنا ابن ابي عدي عن شعبة قتادة عن كلمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. باب إذا أصاب قوم من رجل هل يعاقب أو يقتص منهم كلهم. وقال مطرف عن الشعبي في رجلين شهد على رجل انه سرق فقطعه علي ثم جاء باخر فقال اخطانا فابطل شهادتهما واخذ بدية الاول وقال لو علمت انكما تعمدتما لقطعتهما. قال ابو عبد الله رحمه الله تعالى وقال ابن بشار حدثنا يحيى عن عبيد الله عن نافع عن عمر رضي الله تعالى عنه ان غلاما قتل غيلة فقال عمر لو اشترك فيها أهل صنعاء لقتلتهم. وقال مغيرة بن حكيم عن أبيه إن 4 قتلوا سبيا فقال عمر مثله. وقال أبو بكر وابن الزبير وعلي وسويد بن المقرن رضي الله تعالى عنهم من لطمة. وقال عمر رضي الله تعالى من ضربة بالدرة. وقال علي رضي الله تعالى من 3 أصوات واقتص شريح من صوت وخمش. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى سفيان قال حدثنا مسلم ابي عائشه عن عبيد الله بن عبد الله قال قالت عائشه رضي الله تعالى عنها لدن النبي صلى الله عليه وسلم في مرضه وجعل يشير الينا ان لا تلدوني فقلنا كراهيه المريض للدواء. فلما افاق قال الم انهكم
أن تلدوني. قال قلنا كراهية المريض للدواء. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبقى منكم أحد إلا لدا ولا أنظر إلا العباس فإنه لم يشهدكم. باب القسامة. وقال أشرف بن قيس رضي الله تعالى عنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم شهيداك أو يمينه. وقال ابن أبي مليكة لم يقيد بها معاوية. وكتب عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى إلى عدي بن أرقادة وكان أمره على البصرة في قتل وجد عند بيت من بيوت السمانين إن وجد أصحابه بينة وإلا فلا تظلم الناس فإن هذا ليقضى فيه إلى يوم القيامة. حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سعيد بن عبيد عن بشير بن يسار زعم ان رجلا من الانصار يقال له سالم بن ابي حسمه اخبره ان نفرا من قومه انطلقوا الى خيبر فتفرقوا فيها ووجدوا احدهم قتيلا وقالوا للذين وجدوا فيهم قتلتم صاحبنا. قالوا وما قتلنا ولا علمنا قاتلا. فانطلقوا الى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا يا رسول الله انطلقنا الى خيبر فوجدنا احدنا قتيلا. فقال الكبرى الكبرى. فقال لهم تاتونا بالبينه على من قتله. قالوا ما لنا بينه. قال فيحلفون قالوا لا نرضى بايمان اليهود. فكره رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يقلد دمه فوداه بية من إبل الصدقة. حدثنا عبد بن سعيد قال حدثنا ابو بشير اسماعيل بن ابراهيم الاسدي قال حدثنا الحجاج بن ابي عثمان قال حدثني ابو رجاء بن علي ابي قلابه قال حدثنا ابو قلابه ان عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى ابرز سريره يوما للناس ثم اذن لهم فدخلوا فقال ما تقولون في القسامه؟ قالوا نقول القسامه القواد بها حق وقد اقادت بها الخلفاء. قال لي ما تقول يا ابا قلابه؟ ونسبني للناس فقلت يا امير المؤمنين عندك رؤوس الاجناد واشراف العرب ارايت لو ان 50 منهم شهدوا على رجل محسن بدمشق انه قدنا لم يروه اكنت ترجمه؟ قال لا. قلت أرأيت لو أن 50 منهم شهدوا على رجل بحمصة أنه سرق كنت تقطعوه ولم يروه؟ قال لا. قلت فوالله ما قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا قتل إلا في 3 قتال رجل قتل بجريرة نفسه فقتل أو رجل زنى بعد إحسان أو رجل عصى الله ورسوله وارتد عن الإسلام. فقال القوم أوليس قد حدثنا أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل في السرق وسمر الأعين ثم نبذهم في الشمس. فقلت أنا أحدثكم حديث أنس. حدثني أنس أن نفرا من عقيل 8 قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فبايعوا على الإسلام فاستوخموا الأرض فسقمت أجسامهم فشكروا ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال لهم أفلا تخرجون مع راعين في إبله وتصيبون من ألبانها وأبوالها؟ قالوا بلى. فخرجوا فشربوا من ألبانها وأبوالها فصحوا فقتلوا راعي رسول الله صلى الله عليه وسلم وطردوا النعمة. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرسل في آثارهم فأوذيكم فجيء بهم فمر بهم فقطعت أيديهم وأرجلهم وسمرت أعينهم ثم نبذهم في الشمس حتى ماتوا. قلت وأي شيء أشد مما صنع هؤلاء ارتدوا عليه الإسلام وقتلوا وسرقوا؟ فقال مسعود بن سعيد رضي الله تعالى عنه والله سمعتك اليوم قط. فقلت أترد علي حديثي يا عمسا؟ فقال لا ولكن جئت بالحديث على وجهه والله لا يزال هذا الجند بخير ما عاش هذا الشيخ بين أظهرهم. قلت وقد كان في هذا سنة من رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل عليه نفر من الأنصار فتحدثوا عنده فخرج رجل منهم بين أيديهم فقتل فخرجوا بعده فإذا هم بصاحبهم يتشعث في الدم فرجعوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا يا رسول الله صاحبنا الذي كان يحدث معنا فخرج بين أيدينا فإذا نحن يتشعث في الدم. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال بمن تظنون أو قال بما ترون قتله؟ فقالوا نرى أن اليهود قتلته. فأرسل إلى اليهود فدعاهم فقال أأنتم قتلتم هذا؟ قالوا لا. قال أترضون نفل 50 من اليهود ما قتلوا؟ فقالوا ما يوالون أن يقتلون أجمعين ثم ينفلون. قال أفتستحقون الدية بأيمان 50 منكم؟ قالوا ما كنا لنحلف فوداه من عنده. قلت وقد كان هزيل خلاع خليعا لهم في الجاهلية فطرق أهل البيت من اليمن بالبطحاء فانتهبه رجل منهم فحدفه بالسيف فقتله فجاءت هزيل فأخذوا اليمانية فرفعوه إلى عمر في الموسم وقالوا قتل صاحبنا. فقال إنهم قد خلعوه. فقال يقسم 50 من هزيل فخلعوه. قال فأقسم منهم 49 رجلا فقدم رجل منهم من الشام فسألوا أن يقسم فافتدى بيمينه منهم ب1000 درهم فدخلوا مكانه رجلا آخر فدفعوا إلى أخيه مقتول فقلدت يده بيدي. قال فانطلقنا وال50 الذين أقسموا حتى إذا كانوا بنخلة أخذتهم السماء فدخلوا في غار من الجبل فانهدم الغار على 50 الذين أقسموا فماتوا جميعا ووفلت القرينان فاتبعهما حجر فكسر رجل أخيه المقتول فعاش حوله ثم مات. قلت وقد كان عبد الملك بن مروان أخذ رجلا بالقصامة ثم ندم بعد ما صنع فأمر بال50 الذين أقسموا فمحوا من الديوان وسيرهم إلى الشام. باب من ابتلى في بيت قوم فوقفوا عينه فلا دية له. अगर कोई आदमी किसी के घर में देख रहा था चोरी छुपी देख रहा था और आंख में मार दिया जिसकी वजह से उसकी आंखें जख्मी हो गई तो इस जख्मी आंख की दियत देनी नहीं होगी।
حدثنا حماد عن عبيد الله بن ابي بكر بن انس رضي الله تعالى عنه ان رجلا اطلع في جحري في بعض حجر النبي صلى الله عليه وسلم فقام اليه بمشقة او قال مشاقص وجعل يقتله ليطعنه. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس بن شهاب عن سالم بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه اخبره ان رجلا اطلع في جحري في باب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومع رسول الله صلى الله عليه وسلم بدرا يحك به راسه فلما راه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو اعلم انك تنتظرني لطعنت به في عيني. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انما جعل الاذن من قبل البصر. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابو زناد الى رجل ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال ابو القاسم صلى الله عليه وسلم لو ان امرا اطلع عليك بغير اذن فحذفته بحصاة فقطعت عينه لم يكن عليك جناح. باب العاقلة. حدثنا صدقة بن الفضل قال اخبرنا ابن عيينة قال حدثنا مطرف قال سمعت الشعبي قال سمعت ابا جحيفة رضي الله تعالى عنه قال سألت علي رضي الله تعالى عنه هل عندكم شيء ما ليس بالقرآن؟ وقال مرة ما ليس عند الناس. فقال والذي فرق الحبة وبرأ النسمة ما عندنا الا ما في القرآن الا فمن يؤتى رجل في كتابه وما في الصحيفة. قلت وما في الصحيفة؟ قال العقل وفي كتاب الاسير والا يقتل مسلم بكافر. باب دليل المرأة. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه ان امرأتين من هذيل رمت احداهما الاخرى فطلعت جنينها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها بغرة عبد او امة. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا حمام عن ابي المغيرة بن شعبة عن عمر رضي الله تعالى عنه انه استشار في املاس المرأة فقال المغيرة قال النبي صلى الله عليه وسلم بالغرة عبد او امة فشهد محمد بن مسلمة رضي الله تعالى عنه انه شهد النبي صلى الله عليه وسلم قضى به. حدثنا عبيد الله بن موسى عن هشام عن ابي ان عمر رضي الله تعالى عنه نشد الناس من سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال في السقط فقال المغيرة رضي الله تعالى عنه انا سمعت قال في بغرة عبد او امة. قال ائت من يشهد معك على هذا. فقال محمد بن مسلمة رضي الله تعالى عنه انا اشهد على النبي صلى الله عليه وسلم بمثل هذا. حدثنا محمد عبد الله قال حدثنا محمد السابق قال حدثنا زايد قال حدثنا حمام بن عروة عن ابيه انه سمع المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه يحدث عمر رضي الله تعالى عنه انه استشارهم في املاس المرأة مثله. باب دليل المرأة وان العقل على الوالد وعصبة الوالد لا على الولد. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليس بن شهاب بن سعيد بن المسيب عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في دليل امرأة من بني حيان بالغرة عبد او امته ثم ان المرأة التي قضى عليها بالغرة توفيت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الميراث لبنيها وزوجها وان العقل على عصبتها. حدثنا احمد بن صالح قال حدثنا وابي قال اخبرني يونس بن شهاب عن ابن المسيب وابي سلمة بن عبد الرحمن ان ابا هريرة رضي الله تعالى عنه قال اقتتلت امرأتان من هذيل فرمت احداهما الاخرى بحجر قتلتها وما في بطنها فانقسموا الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ان دية جنينها غرة عبد او وليدة وقضى دية المرأة على عقيلتها. باب من استعار عبدا او صبيا. ويذكر انه مسلمة رضي الله تعالى عنه بعث الى معلم الكتاب ابعث الي غلمانا ينفشون صوفا ولا تبعث الي حرا. حدثني عمرو بن زرارة قال اخبرنا اسماعيل بن ابراهيم عن عبد العزيز ان انس بن مالك رضي الله تعالى عنه لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينه اخذ رضي الله تعالى بيده فانطلق به الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ان انس غلام كيس فليخدمك. قال فقد انتم في الحضر والسفر فوالله ما قال لي شيء صنعته لما صنعت هذا هكذا ولا لشيء لم اصنعه لما لم تصنع هذا هكذا. باب المعادن جبار والبئر جبار. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليس قال حدثني ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وابي سلمة بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الادماء جبار والبئر جبار والمعادن جبار وفي ركاز الخمس. باب الادماء جبار. وقال ابن سيرين رحمه الله تعالى كانوا لا يضمنون من النفعة ويضمنون من رد العنان. وقال حماد لا يضمن من النفعة الا ان ينخس انسان الدابه. وقال شيء لا تضمن مع عقبة ان يضربها فتضرب برجلها. وقال حكم حماد اذا ساق المكارك حمارا عليه امرأة فتخير لا شيء عليه. وقال شيء اذا ساق دابة فاتعبها فهو ضامن لما اصابت وان كان خلفها مترسلا لم يضمن. حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن محمد بن زياد عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الادماء واكلها جبار والمعادن جبار والبئر جبار وفي ركاز الخمس. باب اسم من قتل ذميا بغير جرم. حدثنا قيس بن عبد قال حدثنا ابن واحد قال حدثنا حسن قال حدثنا مجاهد عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قتل نفسا معاهدة لم يرى راحلة الجنة وان ريحها توجد من مسيرة 40 عاما. باب لا يقتل المسلم بالكافر. حدثنا صدق بن فضل قال اخبرنا ابن عيينة قال حدثنا مطرف قال سمعت الشعبي قال سمعت ابا جحيفة قال سألت علي رضي الله تعالى عنه هل عندك شيء مما ليس في القرآن؟ قال العقل وفكاك الاسير وان لا يقتل مسلم بكافر. باب اذا لقى المسلم يهوديا عند الغداء. رواه ابو هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سفيان عن ابن يحيى عن ابي سعيد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تخيروا بين الانبياء عليهم الصلاه والسلام. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن ابن يحيى المازني عن ابي سعيد رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل من اليهود الى النبي صلى الله عليه وسلم قد نتم وجهه فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم ان رجلا من اصحابك من الانصار لطم في وجهه قال ادعوه فدعوه قال لما لطمت وجهه قال يا رسول الله اني مررت باليهود فسمعت يقول والذي اصطفى موسى عليه السلام على البشر قال فقلت اعلى محمد صلى الله عليه وسلم فاخذتني غضبه فلطمته قال لا تخيرني من بين الانبياء عليهم الصلاه والسلام فان الناس يساقون يوم القيامه فاكون اول من يفيق فاذا انا بموسى عليه السلام اخذ بقائمه من قوائم العرش فلا ادري افاق قبلي ام جزيت بساقه الطور. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الاستباده المعاندين والمرتدين وقتالهم اثم من اشرك بالله وعقوبته في الدنيا والاخره. وقال الله تعالى ان الشرك لظلم عظيم ولئن اشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن الاعمش بن ابراهيم عن عن عبد الله رضي الله عنه قال لما نزل هذه الايه الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم شق ذلك على اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا اينا لم يلبس ايمانه بظلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انه ليس بذلك الا تسمعون الى قول عثمان عليه السلام ان الشرك لظلم عظيم. حدثنا مسلم قال حدثنا بشر بن فضل قال حدثنا جريري حدثنا قيس بن عبد قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم قال اخبرنا سعيد الجريري قال حدثنا عبد الرحمن بن ابي بكر عن ابي رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم اكبر الكبائر الاشراك بالله وحقوق الوالدين وشهاده الزور وشهادته ثلاثه قال قول الزور فما زال يكرر حتى قلت ليته سكت. حدثنا محمد حسين بن ابراهيم قال حدثنا عبيد الله قال اخبرنا شيبان بن فراس عن الشعبي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله الكبائر قال الاشراك بالله قال ثم ماذا قال ثم حقوق الوالدين قال ثم ماذا قال ثم اليمين الغموس قلت وما اليمين الغموس قال الذي يقتدي مع لم مسلمين هو فيها كاذب. حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا سفيان عن منصور والاعمش عن ابي وائل عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رجل يا رسول الله ان يؤاخذ بما عمل في الجاهليه قال من احسن بالاسلام لا يؤاخذ بما عمل في الجاهليه ومن اساء بالاسلام اخذ بالاول والاخر. باب حكم المرتد والمرتدة. وقال ابن عمر رضي الله تعالى عنهما والزهري وابراهيم رحمه الله تعالى تقتل المرتدة واستتابتهم وقال واستتابتهم توبہ کے متعلق وقال الله كيف يهدي الله قوما كفروا بعد ايمانهم الى قوله واولئك هم الضالون. وقوله ان تطيعوا فريقا من الذين اوتوا الكتاب يردوكم بعد ايمانكم كافرين. وقال ان الذين امنوا ثم كفروا ثم امنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. وقال من يرتد منكم عن دينه فسوف ياتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. وقال ولكن من شرع بالكفر صدرا فعليه غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بانه مستحب الحياه الدنيا على الاخره لا جرم يقول حقا انه في الاخره الى قوله ثم ان ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا ان ربك من بعدها لغفور رحيم. وقال ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم ان استطاعوا من يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فاولئك حبطت اعمالهم في الدنيا والاخره واولئك اصحاب النار هم فيها خالدون. حدثنا ابو النعمان بن الفضل قال حدثنا احمد بن زيد عن ايوب عن كلمه قال اتي علي رضي الله تعالى عنه في زنادقه فاحرقهم فبلغ ذلك ابن عباس فقال لو كنت انا لم احرقهم لنهي رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تعذبوا بعذاب الله ولقتلتهم لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم من بدل دينه فاقتلوه. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن قرة بن خالد قال حدثني حميد بن هلال قال حدثنا ابو بردة عن ابي موسى رضي الله تعالى عنه قال اقبلت الى النبي صلى الله عليه وسلم ومعي رجلان من الاشعريين احدهما عن يمينه والاخر عن يساره ورسول الله صلى الله عليه وسلم يستاق فكلاهما ساله فقال يا ابا موسى وقال يا عبد الله بن قيس قلت والذي بعثك بالحق ما اطلعاني على ما في انفسهما وما شهدت انما يطلباني العمل فكاني انظر الى سواكه تحت شفته قلصت فقال لا او قال لا نستعمل على عملنا من اراده ولكن اذهب انت يا ابا موسى وقال يا عبد الله بن قيس الى اليمن ثم اتبعه معاذ بن جبل فلما قدم عليه القى له وساده قال انزل واذا رجل عنده موثق قال ما هذا قال كان يهوديا فاسلم ثم تحول قال اجلس قال لا اجلس حتى يقتل قضاء الله ورسوله 3 مرات فامر به فقتل ثم تذاكر قيام الليل فقال احدهما اما نفقت وانا وأرجو في نومتي ما أرجو في قومتي. باب قتل من أبى قبول الفرائض وما نسب إلى الردة. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس بن قيل بن شهاب قال اخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة ان ابا هريرة رضي الله عنه قال توفي النبي صلى الله عليه وسلم واستقبل ابو بكر
وكفر من كفر من العرب. قال عمر يا ابا بكر كيف تقاتل الناس وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم امرت ان اقاتل الناس حتى يقول لا اله الا الله، فمن قال لا اله الا الله عصم مني ماله ونفسه الا بحقه ويسحبه على الله. قال ابو بكر والله لو قاتلنا من فرق بين الصلاه والزكاه فان الزكاه حق المال، والله لو منعوني عناقا كانوا يؤدونها الى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعها. قال عمر فوالله ما هو الا ان رايت ان قد شرع الله صدر ابي بكر للقتال فعرفت انه الحق. باب اذا عرض الذمي وغيره بسب النبي صلى الله عليه وسلم ولم يسبه حق قوله السلام عليك. حدثنا محمود بن قاتل ابو الحسن قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا شعبة بن هشام بن زيد بن انس بن مالك رضي الله عن انس بن مالك قال سمعت انس بن مالك رضي الله تعالى يقول مر يهودي برسول الله صلى الله عليه وسلم فقال السلام عليك، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليك، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتدرون ما يقول؟ قال السلام عليك. قالوا يا رسول الله الا نقتله؟ قال لا، اذا سلم عليكم اهل الكتاب فقولوا وعليكم. حدثنا ابو النعيم عن ابن عيينة عن الزهري عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال استأذن رهط من اليهود على النبي صلى الله عليه وسلم فقال السلام عليكم، فقلت بل عليكم السلام واللعنة. فقال يا عائشة إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله. قلت أولم تسمع ما قالوا؟ قال قلت وعليكم. حدثنا مسعود قال حدثنا يحيى بن سعيد سفيان ومالك بن أنس قال حدثنا عبد الله بن دينار قال سمعت ابن عمر رضي الله تعالى عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن اليهود إذا سلموا على أحدكم إنما يقولون السلام عليكم فقل عليك. باب حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال حدثني شقيق قال عبد الله قال حدثني شقيق قتال قال عبد الله كاني انظر الى النبي صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الانبياء ضربه قومه فادموه فهو يمسح الدم عن وجهه وهو يقول ربي اغفر لي قومي فانهم لا يعلمون. باب قتال الخوارج والملحدين بعد اقامه الحجه عليهم، وقول الله وما كان الله ليضل قوما بعد اذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. فكان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يراهم شرار خلق الله وقال انهم انطلقوا الى ايه من نزلت في الكفار فجعلوها على المؤمنين. حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا ابي قال حدثنا خيسون قال حدثنا سويد بن غفلة قال علي رضي الله تعالى عنه اذا حدثتكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا فوالله لئن اخر من السماء احب الي من ان اكذب عليه، واذا حدثتكم فيما بيني وبينكم فان الحرب خدعه، واني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سيخرج قوم في اخر الزمان حداث الاسنان سفهاء الاحلام يقولون من غير قول البريه لا يجاوز ايمان حناجرهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرميه، فاينما لقيتهم فاقتلوهم فان في قتلهم اجرا لمن قتلهم يوم القيامه. حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا عبد الوهاب قال سمعت يحيى بن سعيد قال اخبرني محمد بن ابراهيم عن ابي سلمة وعطاء بن يسار انهما اتيا ابا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه فساله عن الحروريه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ادري ما الحروريه، سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يخرج في هذه الامه ولم يقل منها قوم تحقرون صلاتكم مع صلاتهم يقرؤون القران لا يجاوز حلوقهم او قال حناجرهم يمرقون من الدين كمروق السهم من الرمية، فينظر الرامي إلى سهمه إلى نصره إلى رصافه فيتمارى في الفرقة هل عليق بها من الدم شيء. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال حدثني عمر أن أباه حدثه عن عبد الله بن عمر وذكر الحرورية فقال قال النبي صلى الله عليه وسلم يمرقون من الإسلام روق السهم من الرمية، باب درجة قتال الخوارج للتألف وأن لا ينفر الناس عنه. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال أخبرنا عن معمر بن سوريا عن أبي سلمة عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه قال بين النبي صلى الله عليه وسلم يقسم جاء عبد الله ذو الحويسرة التميمي فقال اعدل يا رسول الله، قال ويلك ومن يعدل إذا لم أعدل؟ قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه اذن لي فاضرب عنقه، قال له فان له اصحابا يحقر احدكم صلاته مع صلاته وصيامه مع صيامه يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الربيع ينظر في قدرته فلا يجد فيه شيء، ثم ينظر في نسله فلا يجد فيه شيء، ثم ينظر في رصافه فلا يجد فيه شيء، ثم ينظر في نضيه فلا يجد فيه شيء، قد سبق الفرس والدم آيتهم رجل إحدى يديه أو قال ثدييه مثل ثدي المرأة أو قال مثل البضعة تدردروا يخرجون على حين فرقة من الناس. قال أبو سعيد أشهد أن سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم وأشهد أن عليا قتله وأنا معه جيء بالرجل على النعت الذي نعت النبي صلى الله عليه وسلم قال فلنت فيه ومنهم من يلمسك في الصدقات. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الشيباني قال حدثنا يسير بن عمرو قال قلت لسهل بن حنيف هل سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الخوارج شيئا؟ قال سمعت يقول وهو بيده قبل الحراء يخرج منه قوم يقرؤون القران لا يجاوز تراقيهم يمرقون من الاسلام رقصا من الرميه. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم ان تقوم الساعه حتى تقتتل فئتان دعواهما واحده. حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابو سنان عن النبي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعه حتى
حتى تقتتل فئتان دعواهما واحدة. باب ما جاء في المتأولين. وقال ليس حدثني يونس بن شهاب قال أخبرني روح بن الزبير أن المسور بن مخرم وعبد الرحمن بن عبد القاري أخبره أنهما سمعوا الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول سمعت هشام بن حكيم يقرأ سورة الفرقان في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستمتعت بقراءته فإذا هو يقرأ على حروف كثيرة لم يقرئنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم كذلك فكنت أساوره في الصلاة فانتظرته حتى سلم فلما سلم لبته بردائي أو قال بردائي فقلت من أقرأك هذه السورة؟ قال أقرأنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له كذبت فوالله إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرأني هذه السورة التي سمعتك تقرأها فانطلقت أخذه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله إني سمعت هذا يقرأ سورة فقال على حروف لم تقرئينيها وأنت أقرأتني سورة فقال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسلوا يا عمر اقرأ يا هشام فقرأ عليه القراءة التي سمعته يقرأها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هكذا أنزلت ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ يا عمر فقرأت فقال هكذا أنزلت ثم قال إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف فاقرأوا ما تيسر منه. حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا وكيع حدثني يحيى قال حدثنا وكيع عن أنس عن إبراهيم عن عبد الله رضي الله عنه قال لما نزلت هذه الآية الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم شق ذلك على أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وقال أينا لم يظلم نفسه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس كما تظنون إنما هو كما قال لقمان لابنه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. حدثنا عبد الله قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر بن سوري قال أخبرني محمود بن ربيع قال سمعت إتبان بن مالك رضي الله عنه قال غدا عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رجل أين مالك بن الدخشل فقال رجل منا ذاك منافق لا يحب الله ورسوله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا تقولوا يقول لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله قال بلى قال فإنه لا يوافي عبد يوم القيامة به إلا حرم الله عليه النار. حدثنا مسلم بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة الحسين الفلاني قال تنازع أبو عبد الرحمن وحبان بن عطية فقال عبد الرحمن لحبان لقد علمت الذي جرى صاحبك على الدماء يعني عليا قال ما هو لا أبا لك قال شيء سمعته يقول قال ما هو؟ قال بعث لي رسول الله صلى الله عليه وسلم والزبير وابا مرصد وكلنا فارس فقال انطلقوا حتى تاتوا روضة حاتم قال خاخ حاجني خاخ انطلقوا حتى تاتوا روضة خاخي قال ابو سلمة هكذا قال ابو عوانة فانها امرأة معها صحيفة من حاتم بن ابي بلتعة الى المشركين فاتوني بها فانطلقنا على افراسنا حتى ادركنا حيث قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم تسير على بعير لها وقد كان كتب الى اهل مكة بمسير رسول الله صلى الله عليه وسلم اليه فقلنا أين الكتاب الذي معك؟ قالت معي كتاب فألفنا بها بعيرها فابتغينا في رحلها فما وجدنا شيئا فقال صاحبها ما نرى معي كتابا قال فقلت لقد علمنا ما كتب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم عرف علي والذي يعلم به لتخرجن الكتاب أو لأجردنك فأهوت إلى حجتها وهي محتجزة بكساء فأخرجت الصحيفة فأتوا بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال من يا رسول الله قد خان الله ورسوله والمؤمنين دعني فأضرب عنقه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا حاتم ما حملك على ما صنعت قال يا رسول الله ما لي ألا أكون مؤمنا بالله وبرسوله ولكني أردت أن تكون لي عند القوم يد يدفع بها عن أهلي ومالي وليس من أصحابي أحد إلا له هنالك من قومي من يدفع الله به عن أهلي ومالي قال صدق فلا تقول له إلا خيرا قال فعاد عمر فقال يا رسول الله قد خان الله ورسوله والمؤمنين دعني فليضرب عنقه قال أوليس من أهل بدر وما يدريك لعل الله اطلع عليهم فقال اعملوا ما شئتم فقد أوجبت لكم الجنة فاغروا لقد عيناه فقال الله ورسوله أعلم. قال أبو عبد الله رحمه الله تعالى خاطن أصدقه ولكن كذا قال أبو عوانة حادث قال أبو عبد الله وحادث تصحيح وهو موضوع وهو شيء يقول خاطن. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الإقراء. بس कर